والله يا جماعة هنبدأ، يعني كل واحد يأخذ موقعه حتى ينطلق مدفع الإفطار. ندخل المزيكا. اوكي. أعزائنا الحضور، أهلا وسهلا بكم في قاعة منظمة خليه جنبك اللجنة الأممية للدفاع عن حقوق المرأة مركز نينا. طبعا بالبداية نحب نقدم نبذة عن المنظمة تأسست سنة 1994، ومن أهدافها البعيدة المدى التوعية حول المساواة وحقوق الإنسان وضد العنف، ومن أهدافي على المدى القصير والإرشاد ومساعدة المعنفين سواء على الصعيد المحلي في السويد أو على صعيد الشرق الأوسط. طبعا سعداء جدا بحضوركم، ونرحب معكم بضيفنا العزيز اليوم أحمد سعد زايد، طبعا الكاتب والباحث المصري اللي هو بالنسبة للعديد من الحضور هنا بهالقاعة غني عن التعريف، ولكن مع هذا لازم نبذة قصيرة عن دوره ومكانته. هو أحد الباحثين في مجال نقد الثقافات ومقارنة الأديان، وأحد أقطاب ما بات يسمى بحق في المنطقة العربية بالحركة التنويرية. هو ذلك يعني ومن من الناس ممكن نقول انه يوتيوبر مشهور على صعيد مصر وعلى صعيد المنطقة العربية ومن الناطقين باللغة العربية. وطبعا من الناس الأوائل اللي بدأوا في هالمجال هذا، واستخدموا السوشيال ميديا ومنصات التواصل الاجتماعي لإيصال الفكر التنويري والنقد وإثارة المناقشات العميقة حول الأديان والتراث الديني وخصوصا التراث الإسلامي. انتهزنا فرصة وجوده وسفر لأوروبا واتصلنا به، ويعني سعداء جدا أنه اليوم نستضيفه. وهاي الندوة الثقافية طبعا كان ممكن أن يكون مواضيع يعني مواضيع أخرى، ولكن ما في اليوم في السويد وفي أوروبا وتقريبا ممكن يكون في العراق همين أسخن و يعني أكثر موضوع مطروح من حرق القرآن. ولهذا ابتدينا أنه الندوة راح تكون بعنوان حرق القرآن، خطاب تحريض وكراهية ضد معتنقي الإسلام أم حرية نقد الدين. طبعا أستاذ أحمد راح يقدم بحثه خلال 20 دقيقة إلى نصف ساعة، وبعدها أنا راح أحاوره في بعض المحاور. طبعا أنا ما أعرف وش راح يقول أكيد، أسئلة صعبة ولا سهلة؟ وأنا محضرة أسئلة هو ما يعرف وش راح أسأله. وطبعا بعد الحوار هذا راح نتيح الفرصة للحضور لطرح أسئلتهم، وجهات نظرهم، تعليقاتهم حول البحث، ونتمنى أن يكون بحث مثمر ويكون على حسن ظن الحضور. وطبعا البحث راح يتواصل، ما راح نقطعه، وبعد المحاضرة بعد الندوة ممكن نقعد مع بعض وندردش. وايضا انا سمعت موسيقى، يمكن راح نسمع موسيقى همين، صحيح استاذ توفيق؟ اي اوكي. طبعا ما راح ناخذ الوقت اكثر. ماشي. الميكروفون لك وتفضل. تمام. نعدل البتاع. يعني يسعدني جدا الحديث اليكم، ويؤسفني ايضا بسبب ظروف الكوكب
الإنسان والإشكاليات الدائرة والصراعات الموجودة. لكن ما يسعدني الحقيقة أكثر مما يؤسفني، لأن يعني سعيد جدا بوجود هذه الوجوه، الناس اللي بتحاول تبحث عن مخرج ل صراعات الإنسان، سواء كانت الصراعات الدينية أو القومية والعرقية أو غيرها. وحقيقة الواحد فخور إنه بيتكلم النهارده في اللجنة الأممية للدفاع عن حقوق النساء أو حقوق المرأة، مركز نينا. ويسعدني كمان ان انا اجلس على الكرسي مش بالذات في نفس المكان اللي جلست عليه الاستاذه الفاضله الراحله الكبيره الاستاذه نوال السعداوي، التي جاءت زارت مركزكم هنا يعني عدد من المرات. وطبعا يعني حضرت ليها وتشرفت بالتعرف عليها في مصر، وتكلمت عنها أيضا، خصوصا عندما انتقلت إلى العالم الآخر أو إلى عالم نرجو أن يكون هناك عالم أفضل. وعندما ماتت شمت فيها الشامتون، وأصبح هذا دأب لنمط معين من الناس تشمت وتحقد على الموت، وكأنه رجال الدين اللي هم يقدسونهم لا يموتون. بل أنا أيامها كتبت وقلت يعني لعل نوال السعداوي عاشت أكثر من أنبياء الأديان الثلاثة، ولاد إبراهيم، يعني أديان ولاد إبراهيم الثلاثة، موسى ويسوع الناصري ومحمد بن عبد الله القرشي، الثلاثة ما عاشوش يمكن نص ما عاشت نوال السعداوي، أو يعني 3/4 ما عاشت نوال السعداوي. المهم النهارده يعني كنا بنتكلم على محاضرة، واتفقت مع الأصدقاء هنا والصديق العزيز شمال، وقلنا هنتكلم على الموضوع باعتبار ان احنا نتكلم على الموضوع على صفيح مش ساخن زي تعالى الإمام، على صفيح هادئ. يعني الموضوع يكون حصل من شهر، وهنقعد نحلل بقى وننظر ونتكلم مع بعضينا. فوجدت اليوم اصلا حتى كنا واحنا رايحين في الطريق نتغدى بقول له تعالى نبص بصه كده على السفاره العراقيه واللي بيحصل هناك. فيعني فبعدين في الاخر صرفنا نظر، قلنا ايه يعني مش هنقدم ولا ناخر، ونقعد احسن يعني نبعد عن الشر ونغني له. و اكلنا فراخ وناكل اكل اكل هندي، اكلنا اكل هندي، وقلنا خلاص بقى يعني ايه زي ما قال عبد المطلب يعني للبيت رب يحميه، ونحن ايه خلينا في مشاكلنا. لكن الحقيقه القصه هي قصه ليها ابعاد كتير ثقافيه، وكالعاده عندما انا احاول ان افكر بصوت عالي معكم في موضوع حرق القرآن الكريم، الكتاب الذي يؤمن به أقلية بين البشر. أقلية بين البشر لأنه لا يوجد دين تؤمن به الأغلبية على كوكب الأرض. كل الأديان هي أقليات، ولكن أقليات أحيانا تكون في بلد معين هي أغلبية. يعني أحيانا يكون المسيحيين أغلبية، أحيانا الهندوس أغلبية، أحيانا المسلمين أغلبية، الشيعة أغلبية، السنة أغلبية، الأرثوذكس الكاثوليك، البوذيين، وإلخ إلخ. أنا بقول الأديان الكبرى، وأحيانا حتى اللادينيين والملحدين أغلبية زي الصين وزي الدول اللي احنا عايشين فيها دي، أو يعني اللي أنا بزورها مش عايش فيها، اسكندنافيا، أو حتى بريطانيا اللي عشت فيها أكثر من 10 سنين. كان يعني أكثر من 50% من الناس ممكن يعني بين الربوبية واللا أدرية اللا أدرية والربوبية، والثالثة إيه؟ اللاكتراسية. يعني هو مطنش الموضوع. كتير من الناس كده يعني خلاص. يعني سؤال زي ما أنا حد يجي يسألني كده سؤال سخيف، بتشجع إيه في فرق الرجبي ولا فرق الكرة الأمريكية في الولايات المتحدة؟ أنا والله ولا بهتم ولا بعرف. لعبتها مرة في حياتي كده من باب الفضول مع جماعة إنجليز وخلاص، وانتهيت مصاب يوميها كمان. يعني ذكرى لا بأس، يعني ذكرى منها بأس، ذكرى سيئة. فالأديان أصبحت يعني مسألة لا مش مهتمين بها كثير من البلدان. الصين مثلا 90% أو أكثر دولة لا دينية في العالم، وأكبر دولة لا دينية في العالم، وأكبر دولة
في العالم، يعني 3 حاجات هي اكبر واكبر واكبر. فالسياقات دهيت لابد ان احنا واحنا قبل ما ندخل نتكلم في الموضوع نعرف نتواضع شويه، سواء كنا يعني لا دينيين مش اغلبيه، مسلمين مش اغلبيه، مسيحيين مش اغلبيه، وهندوس وبوذيين، عشان دي هي ال5 معتقدات الكبرى اللي عملت عليهم سلسله 5 معتقدات الكبرى للانسان في القرن العشرين. ف الحاصل ان عايزين نعرف في الاول الولد او الراجل اللي عمل هذا الفعل ايه خلفياته، يعني احنا عشان نعرف نتصرف مع موقف معين، وخصوصا ان احنا من بلاد اولاد ابراهيم، سواء كان يعني من المحيط للخليج كده او حتى من اكتر من محيط، من شمال الهند حتى المحيط الاطلسي، هي شعوب، او حتى شمال الاطلسي ايضا، شمال الى الاطلسي اللي هو شرق الاطلسي المغرب يعني، وضفتي الاطلسي اوروبا وامريكا، كل هذه هي اديان اولاد ابراهيم. يعني ممكن نقول اولاد ابراهيم في كوكب الارض هم دين الاغلبيه، اغلبيه اكثر من 51%، يعني المسيحيين والمسلمين على اليهود على البهائيين على كل الناس اللي هي ايه معتنقه ومصدقه في قصص او يعني معظم قصص سفر التكوين في كتاب اليهود الذي يعني صدرت عنه المسيحيه اولا ثم الاسلام وكثير من الاديان الاخرى. فالمشهد واحنا بنتكلم نعرف طب الجماعه دول هي كذا حادثه، هي مش اول مره القران يتحرق، ولعلمكم يعني ممكن تكون كمان حاجه مفاجاه للبعض ان ده كان بيحصل زمان ايام الفتوحات، ما يسمى بالفتوحات الاسلاميه او الغزوات الاسلاميه. وانا دايما بقول في محاضراتي ان الغزو ارحم من الفتح. الفتح واحد بيجي يخش الشقه بتاعتك ويستربع ويقعد ويفعل الافاعيل، بينما الغزو هيجي يعني حرامي لطيف بالليل كده يسرق سرقتين يعمل حاجتين ويتكل على الله فيغزوك ويروح بلادهم. اما الفاتح ده بيجي ايه مستربع. فلما الاخوه يقولوا لي ده سميها غزوات مش فتوحات، انا شايف الفتوحات اشد، وهي مرتبطه انت واقف فين، يعني انت المفتوح ولا الفاتح؟ يعني فتوحات الاسكندر اكيد بالنسبه للشعوب بلاد الرافدين ومصر ما كانتش فتوحات قوي، يعني كانت بالنسبه لليونان فتوحات طبعا وانتصارات. بالنسبه للشعوب المهزومه خصوصا الفرس الذي سحقهم الاسكندر الاكبر مش فتوحات ابدا. نفس الشيء الفتوحات الاسلاميه في الهند او في شمال افريقيا بالنسبه للشعوب وقتها اللي كانت موجوده هناك مش فتوحات بالنسبه لهم ابدا، هي عكس ذلك. فاحنا عايزين نفهم ليه هذا الفعل بيحصل قبل ما نقول الاجابه بتاعت الحلقه اللي احنا حتى سالنا الناس، وممكن نسالكم وانتم بتعلقوا تقولوا لنا برضه، يعني هل هو فعل كراهيه؟ والناس هنا تقريبا 50% 50% على اليوتيوب الذين يشاهدون الحلقه، يعني 50% تقريبا حاجه 50% بيقولوا فعل كراهيه، والبعض بيقول حق من حقوق التعبير ونقد الدين. لعلها ليست مفاجاه ان انا اقول ان رجال الدين القدام في الحضاره العربيه الاسلاميه كانوا يحرمون الذهاب بالمصحف وبالكتب الدينيه الى بلاد الكفار. تعرفين تقسيمات الفقه الديني للعالم، وكان كذلك معظم اهل الارض في وقتها عندما كانت في العصور الوسطى تسيطر وتهيمن على العقل الانساني التفكير الديني اكثر من اليومين دول، رغم كل ما نشهد من مظاهر للتطرف الديني. وقتها كان يعني نحن الاخيار وغيرنا الاشرار، نحن شعب الله المختار ولا المحتار، والاخرين هم شعب الله الاراذل والاذلاء. نحن خير امه وغيرنا يعني شر امه. مش عارف باماره ايه خير امه وباماره ايه شعب الله المختار، لكن هنمشيها. ناس بتقول كده وشايفه الاخرين كلهم، الاخر هو الشيطان، الاخر هو الشر المطلق، الاخر هو العدو دائما. فالارض ارض اهل الاسلام او اهل السلام، دار السلام ودار الحرب، مفيش حاجه في النص، يعني مفيش دار الايمان ودار الكفر، على طول كده
تناقض. فكان محرم، يقول لك ما تاخدش المصاحف بتاعتك وتروح بلاد الكفار، هيولعوا فيها ويمسحوا بيها في التواليتات وهيستخدموها اوسخ استخدام. فكان المساله موجوده بهذا الشكل في العصور القديمه، ده الكلام ده من مئات او يمكن اكثر من 1000 سنه. فتاوى عند ابو حنيفه وعند الشافعي وعند غيره، لا يجوز للتجار المسلمين والمسافرين الى ديار الحرب او ديار الكفار حمل المصحف. يقولوا كده، هم مش احنا. طيب دلوقتي العالم تطور وبقى فيه نقاش وفيه تبادل لوجهات النظر، لكن للاسف في جزء مننا ما زال ذو ازدواجيه في التفكير. يعني هو يريد كافه الحقوق التي ينص عليها الإعلان العالمي لحقوق الإنسان، ولكن في ذات الوقت لا يعطي هذه الحقوق للآخرين في بلاده. يعني زي مثلا النفاق، يعني اتهم الحكومة السويدية أو الدنماركية أو غيرها بالنفاق لو تسمح بحرق القرآن ولا تسمح بحرق التوراة أو الإنجيل أو كتب الأفيستا أو غيرها من الكتب المقدسة، الفيدا الهندية أو كذا. فإذا كنا هنسمح نسمح بالجميع. والنفاق عندنا أيضا في بلادنا، فنحن نفرح بأن احنا نعمل مراكز إسلامية في بلاد الغرب، سواء في السويد ولا في إنجلترا ولا في أمريكا ولا في غيرها. وأكيد ما فيش واحد فيكم أو واحدة منكم إلا وشافت بتاع كده ترابيزة زي اللي أنا قاعد عليها دي، وولاد أو بنات قاعدين في الميادين الرئيسية في العالم الغربي يدعون للإسلام. في فرانكفورت شفتها بعناية، في باريس، في لندن، وقاعدين يوزعوا مصاحف ولا يوزعوا حاجات دينية وكده. فبقول تخيلوا لو ده حصل في العراق أو في سوريا أو في مصر أو في السعودية أو في المغرب، مجموعة كده على باب الله، بوذيين ولا هندوس، مش هقول مسيحيين ولا يهود، لا، من العالم الشرق الأقصى، جايين لابسين الجلابية اللي هي البرتقاني دي بتاعتهم الجميلة، الإخوة البوذيين، لابس الجلابيه البرتقالي وقاعد يوزع مثلا عصير بتاع ده هوت، عصير رز ولا حاجه اللي بيشربوه، ووجبات كده خفيفه لطيفه صينيه او هنديه، ومعاها الكتب المقدسه بتاعتهم وكلام حلو. الرياكشن بتاع الناس في بلادنا هيبقى ايه لهؤلاء الناس اللي هم مسالمين جايين يقول لك والله الكلام اللي زي ما انت ليك حق الدعوه انا ليا حق الدعوه، زي ما انت ليك حق انك تعرض عليها افكارك انا ليا حق اعرض عليها افكاري، زي ما انت ليك الحق انك تبني معابد وحاجات في بلادك، في بلاد العالم كلها، فالاخرين ايضا لهم نفس الحق ان هو يبني في كده. لكن في ناس عندنا للاسف الشديد في العقل العربي والاسلامي ما بيفكرش بالاسلوب ده. هو شايف ان هو له كل حق وللاخر ليس له حق. له الحق في يعني كان واحد رجل دين من حوالي 10 سنين كده طلع في الاعلام وعمل ضجه في مصر، يعني المصريين اكيد فاكرين وغير مصريين، قال ان انا عايز استنجي بالتوراه والانجيل. هذه الكتب ممكن نستخدمها، يعني الكتاب المقدس للمسيحيين واليهود، هذا يعني ينفع نستخدم. طبعا صاروا عليه حتى بعض رجال الدين للامانه العلميه يعني والامانه التاريخيه، بعض رجال الدين حتى هزقوه، يعني هذا الرجل السفيه اللي قال انا عاوز استنجي بالتوراه، يعني يستخدم التوراه والانجيل كورق التواليت. ف وطبعا ما حدش اهتم من العالم، يعني ما شفتش تعليقات من العالم المسيحي او الدول الغربيه او الدول لان هم اصبح الامر لا يعنيهم، يعني ما اللي عايز يعمل ما يعمل يعني ما الكتب موجوده في كل مكان. يعني هو هل تظن مثلا ان الناس ما بتقطعش المصاحف او تحرقها؟ مش هقول من الغربيين، من المسلمين اللي اكتشفوا مثلا من وجهه نظرهم ان هذا الكتاب زائف. بعض هؤلاء الشبان عملوا كده على اليوتيوب، انا شفت بعض المقاطع على اليوتيوب بيتعمل فيها هذا الكلام، وممكن الناس تكتب وتلاقي يعني اشياء ما لا احب ان اذكرها، يعني من اهانه القران خصوصا من مسلمين او على الاقل مسلمين سابقين. يعني فهو انت لا تستطيع ان تتخلص من كونك مسلم سابق او مسيحي سابق، التاريخ بتاعك لا يمكن ان تمحوه بمحايا كده تيجي تمسح
زي السبوره تتمسح ويبقى كده خلاص هنبدا من جديد. لا، انت هتفضل عندك حمولاتك الثقافيه حاضره في ذهنك ووعيك حتى لو انت انقلبت عليها 180 درجه، فما زالت داخلك بشكل او باخر. فهم السياقات دي كلها بتودينا اللحظه بقى اللي هي بيسموها ايه، لحظه البيك في الدراما، اللي هي النقطه المحوريه اللي بيتحول بالفيلم من تصاعد الاحداث للنهايه. الولد اللي حرق المصحف دي يمكن اول مره في العلن يفعلها واحد من خلفيه شرق اوسطيه اشوري، هذا الاخ. طبعا برضه في ابعاد لا يمكن ان نغفلها ونحن نتكلم ونحلل هذا الموقف، ان هو بيعمل كده ممكن لابعاد اخرى، انه مثلا عنده مشاكل في اللجوء، عنده مشاكل في مش عايز اخش في التفاصيل هذا الشخص اللي كان له تاريخ وقالوا كان مع الحشد الشعبي في العراق وكل هذا الكلام. يعني احنا عايزين نشوف نوصل للنهايه بسرعه، لكن الحاجات دي برضه مهمه، بس مهمه في ايه؟ مش في النظره العامه على حرق الكتب المقدسه واهانتها من طبعا من وجهه نظر الذي يفعل هذا، لان هو لو هذا الشخص يعرف ان انا مثلا لو اخدت الورقه دي بتاعت صديقي شمال ورحت مثلا ماسكها مقطعها، هو مش هيزعل، فانا مش هعمل كده، هعمل كده ابقى عبيط لو عملت كده، هعمل كده ليه؟ لكن لو انا عايز مثلا عارف ان هو هيثور وانا عايز اضايقك فاقوم ماسك الورقه ومقطعها علشان انا عارف العقل بتاع الشخص اللي امامي ان هو بيفكر ازاي، وعارف كمان الشعوب الغربيه بتفكر ازاي. فانا لما بعمل هذا الفعل انا ليا اهدافي على مستوى الرسائل التي اريد ان اصل بها للعراق والثقافه العربيه والثقافه الاسلاميه من ناحيه، ومن ناحيه الرسائل التي اريد ان اوصلها للمجتمعات الغربيه والاحزاب اليمينيه الغربيه المتشدده او غير متشدده وكل هذا الكلام. فالحادثه الشخصيه دي بتبقى يعني ممكن ايه نقعد نتكلم فيها يوم كامل. والراجل النهارده كما قرانا وراينا في وسائل التواصل اثناء الغداء مع صديق العزيز، وجدنا ان الراجل كمان مسح بصوره الخامنئي وصوره مقتدى الصدر الجزمه او الحذاء بتاعه، وكنوع من الاهانه، وحرق العلم العراقي. وطبعا برضه رد فعل حصل انا شايفه برضه يعني مش لائق. يعني كانوا يحرقوا مثلا الدستور السويدي، لكن ليه يحرقوا السفاره ويعرضوا الموظفين اللي في السفاره للخطر، ويحرقوا السفاره في بغداد او في العراق، ما اعرفش هل في بغداد ولا في حته تانية. بس انا شايف الفعل ده مع احترامي الشديد يعني لكل الانسان هو فعل احمق. والحرق للكتب عموما من وجهه نظري انا، سواء كان المصحف او الانجيل او التوراه او الفيدا او كتب ماركس او اي كتب، هذا سمت السفهاء عبر التاريخ. يعني انا شايف فكره الحرق ده فكره يعني هي موجوده في ثقافتنا العربيه الاسلاميه. ما ننساش ان كتب ابن تيميه اتحرقت، كتب ابن رشد اتحرق. انا بجيب ناس متناقضين يعني، ابن رشد، ابن تيميه، الغزالي، السهروردي، ده احنا ما سيبناش حد اللي حرقنا كتبه. يعني من كتر التعصب المجنون يعني وكتب منعت بغض النظر عن محتوى الكتب دي. انا ممكن في حاجات منها هتعجبني، حاجات ما تعجبنيش ابدا. لكن ده كان ديدنا، برضه ديدنا احنا في الثقافه العربيه نحطم الاصنام ونكسر المعابد. ما هو ده ديدن احمق. لماذا نفعل هذا؟ مثلا كسرنا التماثيل لما دخلنا الهند وعملنا بعض المعابد حولناها لجوامع. انا شفت ده بعنايه، ما شفتش طبعا الحادثه، شفت النتائج بعنايه في الهند لما زرت الهند. ايضا في اسبانيا تم تحويل كنائس الى مساجد والعكس. فيقول لك الحته الجامع الفلاني ده كان اصله كنيسه، والكنيسه دي كان اصلها جامع، طبعا بالقوه والغصب. لو واحد بيشتري مثلا زي ما بيحصل دلوقتي، ولسه كنت انا لما كنت في لندن مع صديقي العزيز عزمني في مطعم داخل كنيسه في لندن في بوند ستريت.
هي الكنيسه فاتحين فيها بار ومطعم وبتاع ومأجرينها، يعني الكنيسه الانجليكانيه مأجره بعض الكنائس لكده، وبعض الكنائس بتتأجر في بعض الاوقات كعرض عروض موسيقيه، وبعضها بتتباع وتتحول الى مساجد ومعابد لديانات اخرى اصلا، وبعضها وشفت دوت برضه في النمسا اشترت هي هناك النمسا الكنيسه السائده الكنيسه الكاثوليكيه، اخواننا الاقباط المصريين اشتروا او يعني اجروا، ما اعرفش طبيعه العلاقه، لكن اخذوا كنيسه كاثوليكيه حولوها لكنيسه ارثوذكسيه. هذا كان في العصور الوسطى مستحيل، مستحيل واحد يقعد يعني الناس قاعده بتشرب نبيت وبيره وبتاكل كل ما لذ وطاب من مطاعم يعني يابانيه وصينيه وكده، والعمليه اخر جمال مفيش اشكال. فالتصورات بتاعه الناس بتتقدم، لكن احنا عندنا مشكله، احنا عندنا مشكله ان احنا يعني الموضوع ده لا يمكن التحكم فيه، يعني وقد بيسموها ايه يموت لو احنا تجاهلنا، يعني لو الامه العربيه والاسلاميه كانت من العقل بان الحادثه دي، لما انا مثلا يعني اخذت الورقه من صديقي العزيز ورحت مقطعها وما ابداش حاجه، قاعد يشرب ميه وبيكتب في الورقه الثانيه، مش خلاص انا الفعل بتاعي نفسه اصبح فعل سخيف قدامكم، حتى هيبقى شكلي سخيف ايه بيقطع ورقه وبتاع، ده عبيط ده ولا ايه؟ فهيبقى شكله مش طبيعي. لكن رد الفعل والثوره اللي هو الشخص اللي بيفعل هذا الفعل هو منتظرها، يعني هو لو ما عملش كده تعرف هيتكبس يعني زي واحد جاب له واحده شويه ورد وراحت مثلا ما عبرتوش، اخذت الورد وقالت له متشكرين يا عبد السلام مع السلامه، فكده خلاص يعني كده الفعل بتاعه هيجي له احباط. يعني نفس الشيء لو انا يعني قدمت السبت ما لقيتش حد اللي هو متوقعه، فهو يعني ما حدش صار ولا حد اتكلم، ماشي يا عم نديك مصحف تاني اهو احرقه كمان، ايه اللي هيحصل يعني؟ ما المصاحف موجوده على الكمبيوترات وموجوده على اسمه ايه ده على التليفونات، موجود هذا الكلام يعني ايه وموجوده على حتى لو الموبايل بتاعك راح 90% من الكتب اللي PDF دلوقتي تقدر تنزلها، يعني انا عندي مكتبه فيها 50,000 كتاب، لو المكتبه دي الكمبيوتر اتحرق والهارد ديسك الاكسترنال اتحرق بمنتهى طبعا هيطلع عيني يعني انا زعلان ان انا اقعد اجمع الكتب دي مره ثانيه، بس هتتجمع يعني مش حكايه، يعني انا جمعتهم منين؟ مش بواسطه ولا حاجه، جمعتها من الفضاء اللي موجود. فنفس الشيء يعني الامه الاسلاميه عليها انها تكون فيها شيء من العقل، شيء من الوعي، شيء من الذكاء. انا عارف ده صعب، العقول تنتمي لطريقه التفكير بتاعت القرون الوسطى التي تريد ان تدعو الناس ولا يدعوها احد، التي تريد ان تبني معابد ولا يبني احد عندها معابد، التي تعيش بنفسيه اللي هو ان الاخرين عليهم اتباع ما نقول او يدفعوا الجزيه وهم صاغرين. طول ما احنا بنفكر بهذا الاسلوب مفيش فايده. وفي شاب كان برضه حاول يقول لك عايز احرق، ما يحرق التوراه. يعني هو الفكره يعني برضه في حرق القران او التوراه او الانجيل، هذا فعل، هل هو فعل من افعال الكراهيه ولا فعل من افعال حريه التعبير؟ هو فعل ممكن يكون سفيه، لكنه هو يعني بغض النظر عن بعض العبارات اللي قالها هذا الشخص الاخير، انا طبعا ما تابعتش كل الناس، انا عارف في مالمو واحد من كام سنه وقعدنا شفناهم واحنا قاعدين برضو النهارده الصبح، في مالمو واحد عمل كده، في الدنمارك حصل كذا، في الجدع اللي هو بلودان دهوت برضو عمل كده مرتين اظن او حاجه من هذا القبيل، وفي 10 مرات انا والله شفت 2 بس، فعمل 10 مرات، فاصبحت الحكايه ايه متكرره. وكان قسيس برضه في امريكا وطبعا على النت بقى كتير حدث ولا حرج، ده احنا بنتكلم على الحاجات اللي هي ايه حصل في ميدان عام، وهو راجل يعني ايه في عقليه الشرق الاوسط. الاخ العراقي ده مع احترامنا الشديد له هو اشوري، وبرضه انتماءاته كده غريبه وقصه حياته غريبه، ويعني إيه نتمنى لكل الناس التوفيق والرشد والعقل وحسن الخلق. فالراجل عمل ايه يعني صاحب هذا بذم لمجموعات من الناس وكراهيه للناس، مش مجرد بس حرق الكتاب المقدس. يعني لا يوجد اشكال في اوروبا ان تنتقد الديانه اليهوديه، ان تنتقد موسى، وهناك العديد من الكاريكاتيرات
والسخريه من موسى ومن المسيح ومن حتى طبعا رسوم شارلي ابيدو بتاعت السخريه من المسيح والنبي محمد والنبي موسى. لكن الاشكال ان انت تعمل خطاب كراهيه ضد مجموعه من الناس، سواء كانت هذه المجموعه مجموعه دينيه او مجموعه ذوي جنسيا مثليين جنسيا، او المسلمين او الشيعه او السنه او المسيحيين بطوائفهم او الهندوس او العرق معين، الصين، تقول الصين مثلا، زي واحد عمل كتاب كده بس هو كان صيني يعني، عمل ذا فيلثي تشاينا مان، يعني الرجل الصيني مش ولا بد يعني، مش هنترجمها. ف دوت ممكن يكون عنصريه احيانا، بس ممكن يتفوت لما يكون من نفس الشخص ده، من نفس يعني بيشتم نفسه، ان يعني هو مثلا يهودي، فبيقول لك حتى بعض اليهود عندهم مصطلح هذا يهودي يكره نفسه، او هذا يعني إيه مسيحي يكره نفسه، يكره الجماعات المسيحيه وهو ابن هذه الجماعات، او مسلم يكره الاسلام ونبي الاسلام. وهذه الشخصيات اللي هي بتكره اصولها دي مش سهل عليها ان الانسان يكره اصوله، الا ان هم طلعوا دينه، يعني بهدلوه وخلوه يوصل لمرحله، يعني زي الاب اللي يكره ابنائه او الابناء اللي يكرهوا ابائهم، الا لو كانوا مشوهين نفسيا. لو هو طبيعيين اكيد ما وصلش للمرحله دي من فراغ، او قصه حب كده روميو وجولييت وبعد كده في الاخر انتهت نهايه مأساويه، قتلته او حطته في اكياس او هو ذبحها. فاكيد ده وصل يا اما هو عنده خلل نفسي، يا العلاقه علاقه بيسموها علاقات مسمومه. فبالفعل احنا عندنا هذه الاشكاليه، مشكليه العلاقات المسمومه بالاصول التاريخيه بتاعتنا. والسؤال اللي احنا بنساله، عشان بس ما دخلت اهو في النص ساعه، فنلتزم بالوقت قدر المستطاع عشان نعطي فرصه لهذا الجمهور الكريم للنقاش وسماعكم، ما يبقاش الحديث كده بيسموه ايه، مونولوج، يبقى ديالوج. فالقصه يعني هل هو فعل كراهيه؟ احيانا بيبقى داخل حرق الكتب المقدسه فعل كراهيه للمجموعات الدينيه، ولا يميز هذا الشخص في بعض العبارات لما نحللها بين هذا وذاك. طيب هل هو حريه تعبير؟ انا شايف حريه التعبير في نقد الدين وحرق الكتب لا يفعله الا السفهاء من وجهه نظري، وان الحل الافضل النقد بكل اسلوبه، اللي جزء منه ممكن احيانا يكون السخريه. ممكن انا ما احبش السخريه، غير يحبها هو حر، الله يسهل له. ما احبش اللغه الوضيعه، والناس بتحب اللغه الوضيعه، الله يسهل لها. لكن النقد والرد على المشروع الفكري بمشروع فكري، والرد على المشروع السياسي بمشروع سياسي، والرد الجميل. وانصح قبل ما اسلمك المنصه والميكروفون، انصح بايه؟ بالمسلمين والعرب والمستعربين اللي موجودين في هذه البلدان، يكون الرد على مثل هذه الافعال مش بالمظاهرات. المظاهرات عارف اللي بتاكد، يعني انت بتاكد الشخص بيقول لك مثلا الاسلام دين الارهاب، فتقوم انت قتله. يعني هو كده يبقى شكرا، يعني ده هو كده، يعني واحد بيقول لك الاسلام دين العنف والارهاب والكراهيه، فتقوم انت ماسكه ذبحه. بس مو شرط يعني المظاهرات تعني لا القتل. انا يعني بقول لا بقول لا، اهدار الدم والفتوى بقتل الراجل. طلع 50 واحد ذبحوه قبل ما يتذبح. يعني التهديدات دي كلها، وهو حتى ناشد الثوره، هو وغيره يعني قبل كده. سلمان رشدي يعني الراجل اهو لسه دمه ما بردش، يعني ما اتقتلش يعني، بس محاوله قتل له بعد فتوى الخميني 30 سنه تقريبا، لو اكتر من 30 سنه، كانت حاجه و80 يعني، فوق ال 30 40 سنه. الواد اللبناني اللي هناك ده في اسمها ايه، في امريكا، لما كنت انا هناك كمان حصلت الحادثه ده، الحمد لله ما شافنيش. فالمهم، فالقصه قدمك خير ايه، القصه ان ايه، ان احنا ازاي نكون كأمه تتحدث اللغه العربيه، او امه تنتمي الى الديانه الاسلاميه، نعرف نقدم صوره جيده من الاسلام. عندنا مفكرين كتير عظماء، منهم مثلا نصر حامد ابو زيد، محمد شحرور، يعني افضل من يمثل الاسلام في هذا العصر ايكون الجزائري. شخصيات بتحاول تقدم، جمال البنا من مصر،
اللي بتقدم قراءه للاسلام، قراءه صديقه للبيئه وصديقه للانسان قدر المستطاع. وده حصل في المسيحيه بالمناسبه، بالذات المسيحيه الغربيه. يعني وعملت يعني قبل كده محاضرات عن الموضوع ده كتير. المسيحيه الغربيه تخلصت من محاكم التفتيش، تخلصت من بيع صكوك الغفران والجنه وهذه الاشياء. ممكن المسيحيه الشرقيه لسه بعافيه شويه، لكن يعني حال المسيحيه الغربيه يكن لكم فيها اسوه حسنه. لماذا لا نحاول ان احنا مثلا نوجه الجهود لاظهار محاسن الحضاره العربيه والاسلام؟ يا سيدي حتى نطنش المساوئ ونعمل كده مجموعه من الناس تاخذ من الحضاره العربيه الاسلاميه احسنها، زي ما ممكن ناخذ من الحضاره المصريه او الفينيقيه او السومريه او حتى من ثقافه الفايكنج اللي احنا عايشين في بلادهم هنا. احسن مكان عندهم من حاجات كويسه، والحاجات الزباله في الحضاره العربيه الاسلاميه والحاجات الزباله عند الفايكنج وغيرهم نرميها في الزباله، وناخد الحاجات الكويسه ونلمعها كده ونحطها. زي ما الواحد في الصالون الستات يحطوا احلى التحف، والتحف اللي هي نص نص ممكن يحطها في اوضه النوم او جوه، يعني ما تبقاش للضيوف كده، تبقى صدر البيت شكله كده مشرح وجميل. والحاجات التانية نحطها تحت السجادة يعني نخبيها، أو يعني حتى يكون ده أسلوب إن يستغلوا الفترة دي في إن فعلا يقدموا صورة كويسة. يعني أكبر عدو للإسلام هو تيارات الإسلام السياسي العنيفة الدموية اللي عملت في الأيزيديات في العراق، اللي عملت في ده. حتى يعني أبو العلاء المعري قطع له رقبته. شوف ده كويس إنه كان راجل مات من 1000 سنة في معركة النعمان في سوريا وبلاد الشام. يعني قطعوا رقبه الراجل بعد 1000 سنه التمثال بتاعه. وعملوا ايه في الحضاره؟ يعني هؤلاء الناس، يعني مش حرق المصحف، يعني حرق المصحف لو انا مسكت الانجيل وحرقته، ولا لو انا عايز انتقد المسيحيه بان انا احكي قصه محاكم التفتيش وما فعله الراجل اللي بيسموه عمود الدين ده، وهو راجل شيطاني اللي ذبح هيباتيا في اسكندريه عندنا من عشرات القرون. الراجل ده اللي البعض يشوفوه رجل دين محترم، وهو ذبح فيلسوفه اسكندريه. فلو انا عايز اسيء للمسيحيه، احسن ما احرق الانجيل او احرق التوراه اجيب نماذج زي كده. وانا لو عايز اسيء اجيب بقى البلاوي اللي ما هو عندنا بلاوي كتير برضه، زي ما الشعوب الاخرى عندها بلاوي في تاريخها وفي ثقافتها. احنا يعني المفروض كعقل عربي اسلامي نحاول ننظف بيتنا، ننظف الدين الموروث من العنف والدم، من فكرة إذلال الآخرين، من فكرة ثقافة الكراهية والعنف والاحتكار بالقاف للآخرين، والاحتكار بالكاف للحقيقة المطلقة. ونزعم إن إحنا يعني إيه صلى الله علينا وسلم، وإحنا لا صلى الله علينا ولا سلم ولا يعرفنا الله أصلا ولا نعرف الله. الله جميل الحنون. احنا لا نعرف الا الله ايه المفتري الدموي، زي ما قال احد كبار الملاحده في العصر وتكلم عن الاديان الابراهيميه، واللي هو الجدع اسمه ايه ده الفيلسوف الانجليزي انتوني فلو، تحول الى الربوبيه وكان بيقول ما فيش اله، وبعد كده عمل كتاب قد يكون هناك اله. لكن في النهايه قال انا الاديان الابراهيميه دي بتعبد صدام حسين. يعني صورة الله في بعض الأديان الإبراهيمية شبيهة بهتلر أو صدام حسين، يعني إله ما يعرفش أبوه، يعني إله مفتري، صورة قبيحة وقميئة. هذه الصورة لابد للمسلمين والعرب خصوصا منهم اللي بيعرفوا لغة القرآن إنهم يحاولوا يخلصوا الدين منها. لكن للأسف، ودي النقطة اللي هختم بيها، إن هؤلاء الناس في البلاد العربية مطاردين. الناس اللي بتحاول تقدم صوره الاسلام جميل يسخر منهم رجال الدين. يا ريت يسخروا، يعني ان تسخروا منا فانا نسخر منكم كما تسخرون، ما فيش مشكله يعني. واللي اخف دم بقى هو اللي يقش يعني نخلي العمليه ايه كلها مزح وهزار، ما فيش مشكله. لكن المشكله سحب هؤلاء الناس لمحاكم والتفريق بينهم وبين زوجاتهم. نحن نضطهد الفكر الديني الذي يمثل
ممكن واجهه جميله للحضاره العربيه والاسلاميه، ونصدر الفكر الديني الذي يمثل صوره قبيحه للحضاره العربيه الاسلاميه. وليس عنا ببعيد ما حدث في بدايه كلامي مع نوال السعداوي من استهزاء وسخريه بها، ومن شكلها، ومن حاجات كتير جدا، يعني من كونها امراه عجوز وكذا، استهزاءات كثيره. يعني مش عارف هم دول جدتهم ما عجزتش يعني انا جدتي الله يرحمها الست فردوس ما هي ماتت عجوزه، والست الثانيه وجيده ماتت عجوزه. يعني ما هو يعني واحنا في يوم من الايام كلنا هنا، يعني لو ما حدش فينا مات في حادثه ما هيجي لنا هيصيبنا الكبر والشيخوخه ونعجز ونموت. فنعمل كده ليه؟ برضو مثلا الذبح لكثير من المفكرين، منهم مثلا نجيب محفوظ، واجهه جميله للعرب والمسلمين، الوحيد العربي اليتيم الوحيد اللي كسب جائزه نوبل في الادب هنا في هذه البلاد، جائزه نوبل في ستوكهولم، وبناته جم استلموها من سنوات، من الثمانينات. فرج فوده اللي اتذبح في شوارع القاهره. بلاش رجال دين، رجال دين احنا يا فعلا عندنا مشكله يعني عقليه. رجال الدين اللي اتذبحوا في القاهره، يعني اذكر منهم يعني فرج فوده مفكر، حسن شحاته رجل دين شيعي كان ازهري سني تحول للمذهب الشيعي، سحلوه في شوارع القاهره كما سحل عمود الدين دهوت كرولس عمود الدين بهبتها في شوارع الاسكندريه حتى اصبحت عاريه. امراه عندها حاجه و40 سنه بتسحب عاريه من رجليها بالحصنه في شوارع الاسكندريه بسبب الديانه المسيحيه. في سبب الديانه الاسلاميه هذا فعل نفسه في حسن شحاته، وفعل ايضا في، وهذا ده اللي يسيء للاسلام اكثر من حرق 100 مصحف. يعني ده هو اللي يسيء للاسلام اكثر من حرق 100 مصحف. والشيخ الوقور اللي هو عامل اكبر موسوعه في كتب التفاسير، موسوعه التفسير والمفسرون، 3 اجزاء كبار، يعني اقتنيت جزئين منها والجزء الثالث لعلي اقتنيه. صدرت هي جزئين، وبعد كده صدر جزء ثالث اللي هو الشيخ الذهبي، وكان وزير اوقاف مصر ايام الرئيس السادات، وتم قتله وفقع عينيه بشكل بشع جدا من ناس بيقولوا اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله، وان احنا عايزين نرجع الخلافه الاسلاميه. يا اخي الله ما يرجعها، يعني هيك خلافه نتكلم بالسوري، يعني الله ما يرجعها هذه الخلافه الملعونه التي تفعل هذا، التي فعلت ما فعلت قديما في ابن المقفع، وفعلت ما فعلت في السهروردي، وفعلت ما فعلت في المعري، وفعلت ما فعلت في ابن رشد. فاحنا عندنا اشكالات ضخمه، انا شايف اهونها هو حرق المصحف، رغم ان انا استنكر هذا الفعل وارفضه واراه فعلا سفيها، ولكن احنا عندنا من السفاهه في رد الفعل ما هو اشد، ما يغطي على هذا الفعل السفيه. عندنا في تاريخنا وفي حاضرنا ما هو اشد. عندنا هوم وورك، واجب يفعله رجال الدين اولا الذين يدعون انهم يمثلون الاسلام، واجب الوقوف امام هؤلاء. مش يجي مش عايز يكفر الدواعش ويقول لك الدواعش لا تمثل الاسلام. طب مين طب انت ما تقول ان هم لا يمثل، اسحب منهم الكارنيه يا اخي. لكن تقول لا دول مسلمين بس مش فاهمين. طب مش فاهمين وهم جايبين لما حرقوا التيار الاردني وامام العالم وامام شاشات، يعني حرق انسان ولا حرق كتاب؟ ايهما ابشع واكثر يعني تشمئز منه النفوس بشكل اكبر؟ اكيد لما هتقول لي تحرق كتاب حتى لو كتاب من تاليفي هقول لك يا عم احرقه، بس ما تحرقش حد من حبايبي واصحابي او صحباتي. هتحرقه ده انا ممكن اعيط، لكن الكتاب ما هو الكتاب يهبل موجود على اللابتوب، مش مشكله نولع فيه. هزعل شويه يعني عشان ثمنه مثلا $10 ولا حاجه، بس مش مهم. فايهما ابشع؟ هذا الفعل اللي احنا فعلناه كأمة إسلامية، ما هو دول جزء مننا. والله عايزين تستنكروا ان هؤلاء مسلمين اصلا ولا ينتمون للامه الاسلاميه بصله، فلتكونوا شجعانا وتصرحوا بهذا. طالما انتم بتقولوا لا دول مسلمين بس مش فاهمين، طب ما هو بيقول عليك انت مش فاهم انت كمان. ما هو يعني زي ما كل واحد يقول لك ده مش فاهم، ده مش فاهم، ده مش فاهم، فتلاقي في الاخر ما حدش فاهم حاجه، وكلنا عايشين في خلطبيطه كده، مأساة.
يعني اتوقف وهناك قبل ما تسحب مني الميكروفون وتصادر وتحرقه. والدنيا حرق النهارده، لسه العمليه كلها حرق. حريه التعبير مكفوله لك لكن مكفوله للحضور ايضا. نسمع الناس. والله يعني دخلنا على 40 دقيقه، عفوا أوكي. يعني على الاطاله 10 دقائق. اوكي مو مشكله. تفضل يا عم. اوكي. طبعا شكرا. نسيم، نسميك نسيم بالعربي. سميني نسيم. هو شمال علي والشهر نسيم. شكرا. تفضل يا باشا. اوكي طبعا شكرا للبحث. بس انا كان عندي ملاحظه وراح انهيها بالسؤال. يعني ليش حرق القرآن تصبح قضية كبيرة للمسلمين، وحرق الإنجيل أو حتى مثلا إتلاف الإنجيل وهي ما تصبح قضية كبيرة طبعا ممكن أنت بتحس أنك رديت على السؤال هذا، أنه كونه موضوع مرتبط بالعقلية فقط، ولكن أنا أربطه بعلاقات القوة والهيمنة في العالم. يعني احنا اللي اشوفه انه الشعوب اللي تسمى بالشعوب الاسلاميه، طبعا انا ضد هالفكره هاي، ما في شعوب اسلاميه، في ناس معتنقين الاسلام، فما في حتى مسلمين عباره تعبير عن الهويه وتلصق الدين بهويه هل الشخص. الدين يصلح هويه والقوميه تصلح هويه او لا تصلح هويه؟ السؤال ده لا هو القوميه يعني يمكن انت ما تقدر يعني تسحب من كونك من القوميه العربيه، ولكن تقدر تغير دينك، فالدين ما يصلح انه يكون هويه. مش عارف، انا ابن الفراعنه انا. اوكي هذا كمان عربي وابن الفراعنه، هذا كمان وارد. اوكي بس صالح مع كل الهويات، بس في كل الاحوال اذا انت الا الهويات المتعصبه تقدر تغير دينك، فمعناته انه لصق الدين بالانسان واعتباره هويه شيء خطا. ولكن الموضوع انه كونه انه الهويه هاي صارت في هذا الموقع وهذا المكانه الرفيعه بالنسبه للشعوب اللي تسمى بالشعوب الاسلاميه، اتصور انه مرتبط بعلاقات الهيمنه، انه الغرب اجى لمنطقتنا، اخذوا نفطنا ويعني اخذوا كل يعني الاستلاب الموجود بمنطقتنا وهذا، لكن في المقابل يعطونا هويه، مسلمين محترمين، اذاعه BBC تذيع القران الكريم، وموجود سياسه الهويه وتعدد الهويات اللي ممكن يقول لك انه انت كشخص عامل وشخص تشتغل هنا بهالبلد، هذا شخص فقير ما عندك ولا قيمة، ما عندك أي اعتبار، ولكن كونك أنت مسلم عندك ممثل وعندك شخص يمثلك، وهذا الدين دين محترم وعيد مبارك ويعني مسلمين وهي. فهل الموضوع هذا وصلنا إلى حالة أنه الهوية تبدلت إلى تعويض بالنسبة لنا للواقع المزري اللي عايشينه والخضوع اللي خاضعينه. فلما يجي شخص يريد يمنعك من الهوية هاي ويريد يخرق الهوية هاي، يعني احنا ما لازم نشوف فقط فعل معين في لحظة معينة، انه هذا في خلفية للإهانة اللي انت تحس بها. انت في مجتمع كل قيمتك وكل مكانتك انه انت مسلم، وهذا الشخص يجي يحرق الكتاب الاقدس كتاب بالنسبه لك قدام عينك، فمعناته انت يعني يثير فيك احساس القهر واحساس الدونيه اللي كنت انت اساسا ناسيه بسبب انه دينك محترم في هالبلد هذا. فانا اشوفه من هالناحيه، واشوف انه مثلا حرق الانجيل ما تعني شيء. ليش؟ لانه اساسا هذا ما معتبر بالنسبة للحضارة الغربية، كل هالتقدم هذا اللي موجودة في العالم وكل هالتطور هذا وكل هالاختلاف اللي ما بين بلدان، ما معتبر جزء من هويتهم، يعني ما معتبر جزء من هوية هالعالم هذا. فلهذا الواحد يحس بهاي. طبعا بالنسبة للتصرف، عنوان بحثنا كان حرق القرآن في السويد وليس حرق القرآن بصورة عامة، لأنه حرق القرآن وحتى حرق أي شيء، حرق العلم الإسرائيلي أو الأمريكي أو العراقي، الحرق بحد ذاته فعل غير محبب وغير ما أيده أنا كشخص. ويمكن الناس صاروا في الوقت الحالي أكثر نضج من أنه يعتبرون أنه هذا تعبير معين أو تعبير جيد عن الرأي.
ولكن انا ما اقدر احدد انه انت كيف تعبر عن رايك. او مثلا الشخص اللي تقول يجي من شخص السفيه، اوكي، ولكن السفيه ايضا عنده حق تعبير عن الراي، او لو تمنعوا هالحق هذا ما تمنعوا، فهذا السفيه ايضا هو هذا اسلوبه انه يعبر عن رايه بهالصيغه هاي. فانا ما اعتبر نفس حرق القران خرق لمقدسات الاخرين او هجوم على مجموعه معينه، ولكن حرق القرآن في السويد الحادثة اللي احنا شفناها قدام المسجد، وانه هذا الشخص مو بس يحرق القرآن، يهين الناس الموجودين ويقول اتباع هذا الكتاب خطرين، واتباع هذا الكتاب يريدون يعملوا هيك وهيك. فهو يريد انه يذكر ذول الناس اللي هم معتبرين نفسهم مسلمين ولهذا هم محترمين، لا انتم مو محترمين بسبب كونكم مسلمين. فالموضوع هذا هو الخطاب، هذا خطاب كراهية 100%. ولكن نفس حرق القرآن مو خطاب كراهية، حرق القرآن تعبير سخيف عن الرأي، ولكن مو شرط انه احنا نحدد شنو هو التعبير السخيف او التعبير الجيد عن الرأي. لا والذي يعني يقول هذا هو القانون، يعني القانون في البلاد. يعني مثلا لو في جماعات من المسلمين اللي متضايقين من هذا الكلام، والله يرفعوا مثلا مذكرة ويطلبوا تغيير القوانين، يعني يطلبوا تغيير هذه القوانين اللي موجودة في تلك البلاد. يعني يجعلوا القوانين مثلا تقول كده، زي مثلا في بعض البلدان ما حملوه حرق الكتب المقدسة، لكن طالما القانون موجود يعني والله انت مش عاجبك احرق الكتب المقدسة بتاعتهم. لكن الاشكال اللي زي يعني كنت عايز تسألني سؤال وانا جاوبت عليه، بس هحب اوضح النقطة دي اكتر، وهي النقطة المرتبطة بمثلا لما حصل اضطهاد لبعض المسلمين في بعض البلدان، يعني زي ما قالوا مثلا على في بورما، وقالوا مثلا المشكله اللي في الهند، او المشكله اللي في الصين، في اللي هي الشعوب اللي هم اسمهم ايه، اليوغور. انا شفتهم بنفسي في بكين، الناس لطاف جدا وظراف، والحكومه بتحاربهم زي ما حاربت الناس اللي في التبت وفي منغوليا، مش لكونهم مسلمين. يعني الحكومه الصينيه هي لا تظلم، في يعني الجاليه الكبرى من المسلمين في الصين الهوي اخذين حقوقهم ثالثه ومثلثه، وحتى شفت ستات منقبات، اي نعم منقبات لابسه من السكم بس هي حره يعني، هي صيني بقى، حاجه صيني يعني. فشكلها كان غريب بالنسبه لي، بس اهو ناس عايشه وكل واحد مبسوط يعني الله يعينه على دينه وعلى افكاره. فايه في الصين ما شفناش العرب والمسلمين حاولوا يعملوا حرق مثلا، لان لو حرقوا الانجيل مثلا في القاهره ولا في بغداد ولا في الرياض nobody care. يعني ممكن المسيحيين المشارقه اللي في بلادنا هيزعلوا، لكن يعني المسيحي اللي في السويد هنا ما اظنش هيكون مهتم اصلا بمتابعه النشر اصلا، مش هيكون خبر في الاخبار، لا ما يكون نشر، ولا الصيني لو حرقت لهم كتب مثلا كونفوشيوس، يعني الصيني ما هيبص، ممكن يعني ما هيهتم اصلا. ممكن الحزب الشيوعي يتابع الموضوع يعني من باب الاهتمام بالسياسه الدوليه، لكن الناس نفسها مش هتهتم. احنا ولو ده كان حالنا احنا، ليه المسلمين مثلا لما بيحصل لهم مشاكل مثلا مع الاسرائيل ما بيحرقوش التوراه ولا التلمود؟ لانه فعل مش هيأثر في حد يعني، ولو اثر هيأثر في اليهودي المغربي او اليهودي اليمني اللي هو من المنطقه بتاعتنا، من الفصيله بتاعتنا، مش هيأثر في اليهودي الدنماركي ولا اليهودي البولندي ولا اليهودي الروسي. يعني ما تولى اديك نسخه يا عم كمان عشان تشوي عليه كمان يعني. فالاشكال ان احنا عندنا ذهنيه مرتبطه بالكون الوسطى، وده يمكن بتقول التنوير وما التنوير. احنا محتاجين نعمل تنوير، ان احنا نتخلص من هذه الذهنيه، ونحاول حتى نخلص الدين اللي احنا ورثناه عن ابائنا، دين بابا وماما وجد وتيتا. هذا الدين لابد ان احنا نجعله دين موافق يعني كومباتبل، متوافق مع البيئه والانسان وقيم العصر. وهناك في بيننا مفكرين مؤمنين
بهذه الاديان وبتحاول تعمل ده. لكن احنا للاسف الشديد كشعوب عربيه وشعوب اغلبيتها مسلم بنضطهد هؤلاء ونحاربهم ونفرق بين الرجل وزوجته كما فعلنا مع الله يرحمه نصر ابو زيد وبقيه الحدث اللي حكيتها. فالاشكال ان احنا نفكك هذا العقل ونعيد تركيبه تركيبا اكثر بشكل اكثر انسانيه. وبالنسبه للاخ ده يعني لعل ده انا اشوفه اكثر حادثه في الحرق وجعت المسلمين لانه من الشرق الاوسط. يعني الخواجه احنا بنقول لسه على الراجل اللي ما بيعرفش يتكلم عربي مش من الهند والفارس ما يقولش عليه خواجه، والخواجه ما يعرفش يتكلم عربي وغربي يعني الانجليزي والفرنساوي وكده. لو في واحد كردي ما بيعرفش يتكلم عربي مش هيبقى خواجه من جماعتنا برضه مش هتعرف تهرب. فالخواجه اللي هو الرجل الغربي اللي بيتكلم ما بيعرفش عربي او يعرف عربي مكسر، هذا الخواجه مش مهتم بالقصه دي كلها ومش لا تعنيه. ولما بيعمل كده ويولع فبرضه احنا بنزعل ودمنا بيحرق، بس مش زي الواد العراقي. لا بس هو العراقي ده خطورته في ايه؟ ان هو يتحدث العربيه وعاش في الدول الاسلاميه، وكمان ضرره وتأزمه من الحضاره العربيه. برضه لازم نقرا الحاجات في سياقاتها. العراق كام واحد مسيحي في العراق من 20 سنه ودلوقتي؟ يعني ايام صدام ليه كتير من الاصدقاء العراقيين اللي قابلتهم من الخلفيه المسيحيه الاشوريين والكلدان يحبوا صدام، لان هم في صدام كان عاطيهم يعني رغم ان هو صدام ما بقولش عليه راجل كويس ولا حاجه، حاكم طاغيه ظالم ومستبد، لكن بالنسبه لهم كان يعني بيدي حقوق الاقليات. فانا لو انا واحد بيديني حقوقي رغم ان هو هاضم حقوق الاكراد هاضم حقوق الشعب العراقي كله، بس اللي جاء بعده ألعن منه. اللي جاء بعده أصبحت أنا كأشوري لازم زي ما بتقول بالعراقي كده أعزل أنهزم من العراق كله، لازم أجي أعيش يا في أوروبا يا في أي حتة تانية في أي مصيبة تانية، لكن العراق ما بقتش بلدي. وأنا معتنق ومعتقد إن أنا أولى من العراق من الشيعة والسنة والأكراد. أنا الأشوري ابن أشور وسومر، بعضهم يقول كده يعني بغض النظر ده صح ولا غلط، بس هو متخيل كده. فهو يعني إيه عنده أزمة. وعشان كده أنا أتوقع أن الحادثة دي هتهز العالم الإسلامي لكونه يعني يتحدث العربية. مش هو يقول لك أنا مش عربي أنا أشوري، بس هو مستعرب يتكلم العربية ويفهم. لو شاف الصالون ده هيفهمنا. يعني الراجل هتبقى كلها أصدقائها الأكبر. عشان كده إحنا كناس معتنقين للإسلام أبناء للحضارة العربية الإسلامية بنتكلم اللغة العربية، علينا إن إحنا نشوف إزاي نتصرف مع هذا الموقف تصرف عقلاني وإنساني مش همجي وسفيه بس. اوكي. طبعا هو في بعض الحقائق حول حرق القرآن في السويد، انه مثل بالودان حرق القرآن في يمكن في اكثر من 10 مواضع، ما اعرف عدد يعني تقريبا صار منعد. انا شفت 2. لا صار منعد يعني ايش قد مثلا صارت في مشاكل هنا في البلد، وكان وقع حرق القرآن في وقتها على المجتمع السويدي كحادثة داخلية أكبر من وقع حرق القرآن الآن. يعني كان لا مو مسألة تعود فقط، يعني هذا الهجوم العنصري كان هجوم مبين عنصري، شخص عنصري وينادي بحذف المسلمين أو إرسال المسلمين إلى بلدانهم وهاي. فهذا كان فعل يعني، وحتى طبعا هو ما ارتكب بمقابل مسجد وهاي، بس كان يروح لأماكن تواجد المسلمين في أماكنهم في مناطقهم، وهنا حيث الفقر والتهميش وهاي والناس عندهم 100 مشكلة يروح هناك ويثيرهم. طبعا هل حادثة هاي ممكن اللي هي كقمة جبل جليدي، يعني مو مسألة بسيطة وهينة، في عوامل مختلفة. بعض العوامل سياسية، مثلا التيار الصدري بالعراق مفلس
سياسيا، ما عنده اي خطاب، ما عنده اي شيء، انتهز هالفرصه هاي وصار الهجوم على السفاره السويديه، وانه هالمساله هاي ممكن كبرت من قضيه حرق القران في، وده يمكن خلى الراجل يمسح بصوت الصدر. طبعا اكيد هو هذا السبب. يعني المساله انه وبعدين مثلا احنا بدنا نشوف الحوادث اللي تصير صارت في فرنسا مع قتل ولد يعني عمره 17 سنه من خلفيه مسلمه بيقولوا جزائريه. فهذا اثر انه صارت يعني انتفاضه، مثل ما يشبه انتفاضه او اعمال عنف يعني في ايام عديده في فرنسا. وهذا الشيء بيبين انه في وضعيه معينه، انه العنف اللي بنشوفه مو مساله اثاره مسائل مقدسه فقط. المجتمعات الموجوده اللي احنا بنعيش بيها تعاني من الحرمان، والحرمان توزيعه مو توزيع عادل. الحرمان في السويد توزيعه مو توزيع عادل. يعني تشوف المسلمين يعيشون على الاقل يعيشون في مناطق اكثر حرمانا من كل. وطبعا هل الاعتداء على هويتهم تعتبر بالنسبه لهم اعتداء على كل وجودهم وكيانهم وهويتهم. طبعا هويتهم هذا اللي انا حكيت عنه، يعني هم هويتهم، هم متخيلين دي هويه ليهم. لا مو بس متخيلين. النظام السياسي الموجود في الغرب والليبراليه الجديده في الغرب معتبر انه هذا جزء من هويه دول الناس، احترامهم وتقديرهم لهم نابع من هالشيء هذا. لكن طبعا بالنسبه للدين احنا موجودين في زمن معين انه مساله نقد الدين، وهاي المسائل الدينيه برزت وما ممكن معالجتها بانه نعود لدين اجدادنا وامهاتنا وهاي، لانه الوضع وضع مختلف. والايديولوجيا الدينيه ايديولوجيا تنادي بالعبوديه. يعني ايديولوجيا بالنسبه لي انا ما اشوفها ايديولوجيا ممكن يستحق اي احترام، اي دين من الاديان، يعني ما في هذا. وهل الايديولوجيا هاي في موضوع نقاش وصراع، ومو ممكن انه الموضوع هذا بس ينتهي بكون انه نقول للناس انه تهدوا شويه من الوضع، ونقول للاخرين انه احترموا الهويات الاسلاميه. انه في مشكله بارزه، ومشكله يعني مو مشكله معينه تبين انه في كم هائل من العنف ومن الحقد ومن تراكمات موجوده بهالبلدان هذا، وبحاجه مشاكل اجتماعيه بحاجه الى الحل، مو فقط مساله حرق القرآن. ولكن بالنسبه لنا ان الموضوع في السويد، يعني مثلا طبعا الناس اللي بيشوفون هالبث هذا ممكن يشوفون نوعين من رد فعل من المسلمين يعني التابعين للديانه الاسلاميه المتعصبين اللي بيشوفوا هالاهانه، ورد او افعال من الناس اللي بيهاجموا الدين ويشوفوا انه هذا الدين هو سبب كل مأساة الشرق الاوسط ومأساة المنطقه. وهي بس ما بيشوفوا انه في ناس موجودين بالبلدان، اي مثلا كل دول الموجودين بهالقاعه هاي معتبرين مسلمين في السويد، اوكي، مع انه الاغلبيه من الموجودين هنا اساسا ما عندهم اي اعتقاد، مش متدين، ما عندهم اي اعتقاد بالاله، اوكي. فهل الوضعيه هاي ما بيشوفوها بالخارج، وهالمشاكل هاي ما بنشوفها خارج السويد، والموضوع مطروح بالصراع الديني والصراع بالمقدسات. وهي على كل حال تقريبا تعقيبي واسئلتي، وما كان في سؤال يعني. لا كويس. خلينا نسمع بعض الاصدقاء والصديقات. هسه نعطي الفرصه للحضور اذا في. تفضل. ممكن تجي هنا. لا الافضل عشان تطلع بس الصوت الناس اوكي تسمع. اذا هيك في شيء في يسمعوا انا بدي احكي سوري بس عربي ما في ممكن بس اوكي. بالنسبه للموضوع اللي خليته بالنسبه لهذا الشخص اللي حرق القرآن، ايوه اذا واحد الخص شوي حتى نفهم زين، اكو مستفيد. السؤال المطروح هو ما علاقه، ليس له علاقه بالدين ولا اي شيء. من المستفيد من هاي الضجه اللي اثار؟ ليش هاي الحوادث اللي صار قبل ما صار هاي الحجه بالاكثر من الناس؟ هاي الاول. ايوه.
يعني اكو دول، اكو حركات مستفيد من هذه حرف القرآن، والضجة اللي صار يعني مبالغ كثير عن طريق الدول، عن طريق وسائل الاعلام وشيء. هاي نلخص هذا الرأي. والشيء الاخر اللي يعني الملاحظه اللي انا على كلامك سيد احمد، هو اللي المسلمين كل البلدان انتم اله واحد، محمد واحد، قرآن واحد. هم يتقاتلون من تاريخ الاسلام لحد الان. انت قلت بالنسبه للعراق نحكي يقتلون بعضهم من سنوات بعد سقوط صدام لحد الان، يعني يقتلون نفسهم على اسمك. انت اسمك احمد، يمكن واحد يقتلك اسمه علي، او بالعكس عمر، اي اسم. وبعدين احنا نجيب المنطقه الكرديه اللي صار عليه حروب منذ زمن يمكن 40 50 60 سنه. حرقوا المساجد، حرقوا القرآن، كل شيء سووا. ما حد ولا حتى يسموها الجمعية الإسلامية العالمية شيء، ما حد سأل عنه. حتى السعودية، مصر، من اجى يمكن ما اسم رئيس الجمهورية اللي شيء اللي قبل مرسي. انتوا شفتوا بحالكم ايش صار بمصر بالنسبه للمسيحيين. شيء هاي تجربه افغانستان، تجربه ايران. هاي نحكي هاي الخلافات والصراعات والحروب بين المسلمين نفسهم، يقتلون بعضهم يوميا. هذا استغلال الشعوب من هاي المناطق. هاي اسهل شيء لهم حتى يصيرون يحرقون السفاره السويديه او يقطعون علاقات مع الشركات السويديه. دول الاسلام السياسي هسه مسيطر مباشر او غير مباشر بهالمنطقه. هسه مو الدول العربيه، لا مو الدول العربيه، اكو دول اخرى مو عربيه مستغل الاسلام ويستخدمك ضد الشعوب. اكو مفتي بدول يعني ادوا فتاوي ضد كل الشعب كامل، ضد الشعب الكردي، سوريا، بلدان اخرى. يعني هذا الشيء يعني انتم من حديثك يعني ما اشرت عليه. لا بالعكس، برايي هذا لب الصراع الموجود. بالنسبه للدين هو نفس الدين، اوكي، نفس الاسلام، نفس محمد. جميل. وشوف هاي الصراعات. لا انا اشرت في الحديث لحسن شحاته والناس اللي اتقتلت في الطوائف وكده وبتاع. وبعدين المشكله الاساسيه في الموضوع هو طريقه التفكير. يعني هو لو الراجل اللي عمل كده، سواء كان السويدي ولا العراقي ولا غيره اللي هيولع في المصحف، عارف ان الناس دول عقلهم متطور وعقلهم زي العقل بتاع الصينيين او الهنود او الغربيين. يعني الهنود نوعا ما، لان الهنود برضه عندهم مشاكل الواحد شافها، بس يعني كالصينيين او الغربيين مش هيعمل كده اصلا. يعني العمل هيبقى عمل سخيف وغير مجدي وما حدش هيلتفت له، يعني ولا حد هيسلط عليه الاضواء ولا هياخد لجوء بسبب الحكايه دي. فالحكايه كلها خسرانه. يعني هيحرق نسخه الله اعلم هيشتريها ولا هيجيبها منين، وهيكلفوا 10 20 دولار وعلى الفاضي. فالاشكال عندنا في العقل، وده اللي احنا اشرنا اليه واحنا بنتكلم. والحاجات اللي حضرتك اشرت اليها كلها تمظهرات او مظاهر من اصل المشكله في طريقه تفكيرنا في جنوب وشرق المتوسط. ان احنا بنفكر بطريقه العصور الوسطى، فرد الفعل بيكون بتاع العصور الوسطى، بتاع حرق الكتب. حتى كان هنا في اوروبا في حرق كتب بالمناسبه، الكتب المعاديه للكنيسه وقائمه الكتب المحرمه بتاعت الكنيسه الكاثوليكيه. فده موجود. فده طريقه التفكير وطريقه الفعل ورد الفعل مشكله. ازاي نتخلص من ده وازاي نعقل
ده سؤال كبير. احنا ان انا قلت ان الناس تحاول تصدر صورة عن انفسها اجود وافضل. هل يستطيعون؟ قاعدين بنحاول، ما فيش ضمانة يعني. ويا ريت اللي يجي المرة الجاية حضرتك تتفضل هنا، اتفضلي هنا بقى معلش عشان ايه تعالي اتفضلي. لا تعالي عشان التصوير الناس تبقى يعني ايه شايفين الناس اللي بتتكلم. اللقاء مسجل يعني، واللي عاوز يسأل سؤال بعد كده ممكن ندردش مع بعض، نشرب قهوه ونقعد نحكي للصبح. لازم تساعدوني بالعربيه يعني. لا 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 عفاهم عليك، اتفضلي. انت قلت هسه شلون يعني احنا هاي الفكر المتخلف القرون الوسطى شلون احنا هاي نغيره. احنا ما نقدر نغيره يعني، بس يعني نسوي مثلا سيمينارات عليه لو نحكي عليه. هذا العقلية لازم نغيرها. إذا غيرنا السياسة والاقتصاد يعني السبب شلون يعني الأساس الاجتماعي للموضوع. طبعا المسألة اللي يحصل بالسويد هو مسألة الواحد هاي الشخص يجي يحرق المصحف. طبعا في يعني أسباب شخصية. هاي الشخص هو يمكن عنده مصالح، بس أكو أسباب سياسية واقتصادية وقومية همنا. لأنه هاي الشخص عضو بمنظمة عنصرية. وهاي الحزب العنصري عنده مصلحة إذا يصير مشكلة بالسويد. هاي الأول. السبب الثاني مصلحة سياسية همنا، لأنه هسه السويد صارت يعني بالدول الأوروبية يعني مكان بمشاكل، مو بس مسألة حرق القرآن. هسه بمشاكل مال الجريمة المنظمة. الدول الإسلامية والدول العربية والشرق يريدون يستخدمون السويد كصورة كواقع يعني صورة لأوروبا، حياة الإنسان بأوروبا. حتى مسألة ما يقولون سحب الأطفال، اختطاف الأطفال، اختطاف أطفال العرب. يعني هاي الحملات للتشهير بالسويد يعني بمسألة سياسية واقتصادية وقومية. يعني المسألة مو بس يعني بسيطة أعتقد أنا. وأنت قلت شيء على القانون السويدي. إذا مثلا القانون يقول إحنا نغير القانون وما لازم نحرق أي كتب. هذا المناقشة أنا يعني كان عندي ويا السويديين، والسويديين يقولون شنو؟ يقولون إذا إحنا سوينا هيجي بكرة واحد ثاني يجي يصور محمد يعني صورة لمحمد ويشوهها، لازم عندنا قانون على هذا همنا. وبعد هذا إذا واحد يعني يقول شيء لمحمد يعني لفظ يستخدم لفظ للمحمد للعيسى وهيجي يعني بهاي يعني شوية الحريات نفتقد. صحيح. شكرا اللي قالته. لو تيجي بقى هنا تيجي هنا ما عشان او ناخد حد تاني. اتفضل. بالنسبه اكو دستور اكو قانون. الست اللي قالت هسه يعني الدستور الدستور كلش صعب. صحيح على كل حال. سوزان لا تعالي هون. طبعا أشكرك على هذه المحاضرة القيمة. أهلا وسهلا. أضيف يعني على كلام تارا أيضا أنه المسألة أيضا سياسية ويساء استخدامها من قبل قوى سياسية داخل الشرق الأوسط. يعني يستغلون بساطة الناس. يعني أنا أذكر لما حرق راسمس القرآن كان يحرق لمدة طويلة جدا، لكن ما كان أي ردود فعل.
في فترة الانتخابات التركية أردوغان استخدمها كورقة يعني وسوى بها مظاهرات في اليمن اللي ما كانت أساسا تعرف إيش يصير بالسويد، لكنه بسبب الفقر والمشاكل الداخلية اللي عندهم، ولكن خرجوا مظاهرات يعني. فمعناها هذا الشيء يساء استخدامه يعني. في بالعالم العربي السياسة هي اللي تحاول تسلط الضوء على هاي الأشياء وتكبرها يعني أكثر من ما هي يعني تستغل سذاجة وبساطة الناس في هذه المنطقة. فهذه واحدة من الأشياء اللي حبيت أذكرها. اوكي. هو طبيعي اللعب بالدين يعني مشكلة ضخمة جدا من السياسيين في العالم بتاعنا. يعني أردوغان بيلعب مع السويد بيحاول يحقق مكاسب، وبعدين ده سببه ايه برضه؟ ما هو ده سببه نرجع تاني للمشكلة الأساسية، الثقافة العربية أو الثقافة الإسلامية. الفكر الديني بطريقة القرون الوسطى وزنه النسبي في العقل ده قد ايه؟ اكتر من اماكن اخرى في العالم. فعشان كده هو السياسي مش عبيط. يعني اردوغان او غير اردوغان من الحكومات العربيه والاسلاميه اللي طلعت ادانات واستنكارات ومش عارف ايه، ما هو ممكن يكون الراجل زي ما انت بتتكلم على بعض الناس هنا ممكن يكون مش مؤمن قوي بالدين، لكن هو بيعمل كده كحاجه يعني ان هو عايز يبين ان هو حمى الدين وحامي حمى مش عارف ايه وبتاع. اردوغان بيلعب اللعبه دي بجداره، زي ما كان بيقعد يعني يتكلم في موضوع الفلسطينيين وحقوق الفلسطينيين وبعد كده يروح يعني عمال ياخد شويه شويه هيبوس نتنياهو من بقه يعني، وهو ايه في الاخر عمال يعمل ان هو ضد اللي مش عارف ايه وضد ايه وضد ايه. فيعني هي لعبه السياسه، بس بتعبر عن ايه يا صديقتي العزيزه؟ بتعبر على مفردات الثقافه. يعني هي مفردات الثقافه اللي خلت اردوغان او غير اردوغان يعمل كده. لو انا عارف ان ده مش ورقه رابحه انا مش هلعب بيها. يعني لو زي بالظبط اللي هو الشخص اللي بيحرق لو عارف ان العرب والمسلمين مش هيهتموا ولا هيقولوا حاجه، يقولوا يا عم يبعتوا له بالبريد تاني يوم. يعني لو انا كنت في السلطه ولا حاجه والعياذ بالله يعني هقوم عامل له ايه؟ باعت له نسخه 10 مصاحف تانيين يا عم احرقه لو عايز تحرقه. لو انا يعني وحتى لو يعني شديد التدين لو ذكي هعمل كده بقى. خد يا عم 10. ما في عندنا يا عم كم اكتر كتاب مطبوع على كوكب الارض؟ الانجيل يعني الكتاب المقدس بتاع المسيحيين والقران، هم دول اكتر كتابين مطبوعين على كوكب الارض. فيعني احرق 1000 نسخه ايه اللي هيحصل؟ ولا حاجه. بس اهو بالمناسبة يعني أول مرة صدر قرار رزق الهبل على المجانين. مثلا عندنا مثلا مصر يقول لك رزق الهبل على المجانين. القضية اللي طرحتها بخصوص اختطاف الأطفال يعني في السويد دي نقطة مهمة كمان. أيضا هذه كانت وراها يعني جهات سياسية متشددة يعني خلينا نقول سلفية، هدفها أنه يعني تسوي ضجة، لأنه السويد كان في عنده بعض الإشكالات اللي هم معتبريها يعني تجاوز على الإسلام وعلى هذه، فهم حاولوا بهاي الطريقة يعني يظهروا نوع من الاعتراض عليها أنا علقت عليها في وقتها. نعم. وبعدين مش السويد بس اللي بتعمل كده، في دول تانية كتير غربية بتعمل كده. ليه ركزوا على السويد؟ وبعدين الحوادث كلها دي بتبقى عن طريق اللي هو تعنيف الأطفال وضرب الأطفال وحاجات. يعني النظام موجود، أنت عايش في بلد معينة التزم بهذا النظام. زي ما بتطالب من الستات اللي بيروحوا مثلا في السعوديه زمان يعني ايام ما كان الحجاب مفروض، او في ايران او كذا، بيلزموهم. ده ساعات بيلزموا وزراء خارجيه، يعني الست تكون وزيره خارجيه لما تروح تقابل الجدع اللي اسمه خامنئي ده، ولا تقابل الجدع اللي مش عارف الرئيس الايراني، يحطوها لازم تلبس طرحه. يعني لازم تلبس طرحه. وده هتجيبوا الملكه اليزابيث يا راجل. يعني الملكه اليزابيث نفسها مره لبست يعني كده، بس لبست برنيطه بشكل شيك كده، برنيطه انجليزي، لما راحت قابلت احد ملوك يعني. فالقصه كلها مرتبطه بايه؟ جيم سياسي تستغل فيه الثقافه والاديان. تستغل فيه الثقافه والاديان. وطبعا الحمقى والمغفلين الحمد لله عندنا يعني ايه بالكيلو. اوكي. ايه؟ لا بس هي كتير هوايه بس السبب هي تسأل عن السبب ليش تدريب الانسان في الشرق الاوسط خلينا نقول شمال افريقيا
يعني هذه هي عمل يعني مثل ما يقول مدروس، وعلى مدى قرون يحاولون يخلون الانسان العربي او الانسان في الشرق الاوسط مغيب، يعني ما له اي سلطه. وحتى نستعمل كلمه جاهل، يعني ربما كلمه قاسيه لكنه هذا لكن حقيقيه. للاسف. نعم. ما هو الاشكال ايه السبب؟ السبب والله اللي احنا قلناه يا صديقتي العزيزه في الاول، وهو ان العقل بتاعنا الفورمات عارفه لما يكون الجهاز بتاعك الكمبيوتر مثلا يعني 3.11 ولا مش عارف 98 وعايزه تنزلي برامج جديده، محتاجه تعملي ايه؟ فورمات وابديتنج ابديت اسمه ايه اللي هو لا الهاردوير والسوفت وير. احنا عندنا مشاكل في الهاردوير والسوفت وير بتاع العقل بتاعنا، محتاجين نطورها. الهاردوير قصدك الدماغ يعني؟ والله مش بعيد كمان. اوكي حمدي بعدين فايق. تفضل يا باشا. العفو، اذا زادوا الناس اللي يريدون يحجون فخلي نسجل. ما اوكي سجل نقاط ونعلق لا عليه لا واحد اوكي بدل ما يبقى نقاش أوكي. واحد. شيرين لا اكتب الشات ليه؟ الاسم الكريم اللي عايز يتكلم لا تعالي اطلعي يا شيخ. ما عندك شيء؟ نعم في كمان وبعد كده نرد واحد. العفو، الاسم الكريم احمد. اوكي احمد، غير احمد. اوكي هسه بعد حمدي فائق وعمار وبعدين احمد. نتكلم على هذا الاساس. أربعة في الوقت الحالي مع حمدي. تفضل حبيبي. تفضل يا باشا. شكرا لوجودك وشكرا للمحاضرة. اهلا بك. وكانت محاضرة تنويرية 100%. أنا أشوفها وجميلة، والهدف اللي أنت فيها والجمعية الإنسانية اللي أنت فيها يعني بجدارة كانت ضمن هالمجال. الله يخليك أستاذ العزيز. فنرجع للموضوع اللي أنا جيت على مودها أو أحب أتطرق لها. المواضيع السياسية مواضيع غير معلقة في السماء، عندها أرجل اجتماعية للمجتمع وجذور اقتصادية واجتماعية. إحنا لسه نركز على الجانب الثقافي، الجانب الثقافي ما معلق في السماء. الجانب الثقافي جزء يعكس لما موجود في المجتمع. أنا بتصوري هالسنوات الأخيرة ليش ظهر هالموضوع هذا؟ صعود اليمين في أوروبا عامة من النمسا وألمانيا وإيطاليا والسويد والدنمارك كلها يحتاج إلى أرضية ثقافية ثانية. يمين يحتاج أن يبرز يعني مشاكل المجتمع من بطالة ومن تضخم، زيادة الأسعار والمسائل يعكسها على اليمن، يبرزها بالمجتمع، يعكسها على الجالية الإسلامية، ما يسمى بالإسلامية والجالية الشرقية عامة. هاي الأسباب الموجودة فيها. وذول الدفاع عن النفس الضعيفة، إيش عندهم من هوية بهالبلد؟ مثل ما يعني أشار إلى الشمال، هويتهم هم من يوم اللي يجون يطبغوها بالإسلامية. هم ما يقولوا له إنسان. يعني حتى هنا تصنيفهم بالمجتمع السويدي ولا عامل ولا جزء من الطبقة العاملة. لا، مع العلم هم جزء من عملية إنتاجية ضخمة يشاركون بها الكل. يعني هذا الجانب احنا ننساه، هي جانب عالمي لصعود اليمين المتطرف للسطح السياسي، فيحتاج الثقافات اللي انت تشير لها من قرون وسطى ليصل. بالتاكيد وياك الموضوع صحيح 100%، بس الارضيه للتصادمات يعني ظهرت بشكل ثاني. العالم الاسلامي اللي مثلها التيار الاسلامي المتشدد وبشقيه، شق الاخوان المسلمين السعودي القطري اللي القطري التركي اللي يقودها، والشق الثاني السعودي اللي صار محمد سلمان يحاول يعمل انفتاح. نعم، عمل السعودي الاماراتي كلهم من المغرب للخليج لازم يدافعون عن هوية الإسلامية. بدون هوية إسلامية ما عندهم وجود هم أمام شعوبهم. من يجي يوم العيد كل يعني من الملوك والرؤساء وكلهم لازم يكون في الصف الأول بالجامع خلف الإمام. هي مو مسألة إسلامية، لتعبئة الشارع إنك جزء من هالثقافة وهالعملية. فأنا تصوري هي عملية مو بس ثقافية مجردة، تلاطم اجتماعي اللي متمثله يعني هذا التلاطم الاجتماعي اللي جذوره اقتصاديه 100%، فيبرز لنا هالمسائل على السطح. فاحنا ما نقدر نجيب لنا ملقط ناخذ لنا شرائح ونشرحها، هي جزء من عمليه سياسيه واجتماعيه كبيره. وشكرا لاستماعكم. جميل جدا. شكرا يا صديقي. تفضل يا استاذ. يا استاذ اكتب بقى عشان تسالني يعني رؤوس اقلام. اوكي.
تحدث اكثر من عشان ما واحد. ننساش. اوكي لا ما ننسى. لقد تحدث اكثر من واحد عن مساله الاسلام السياسي، وانت عبرت عليها بسرعه البرق. والله عامل عنها مثلا لا، اكثر لا. من 30 محاضره على الاسلام السياسي. بعرف من جاي على المحاضره. المساله مش انت عبرت عليها مش خوف، لان في اليوتيوب مالتك بنشوف تحكي كثير عن الاسلام السياسي، بس بهاي المحاضره كان غائب مساله الاسلام السياسي او لم يكن، وهذا السبب الذي جعل عدد من الاشخاص يتحدثون عن هذا الموضوع وانت لم تجب عليها، كان غائب عنك. خليني اسالك السؤال بشكل صريح يعني. تفضل. هل تعتقد بان للاسلام السياسي دور في افتعال هذه الازمه؟ واذا كان له دور لماذا لم تتحدث عنه؟ طيب شكرا. جميل جدا يا صديقي. شكرا. اوكي بكتب. تفضل عمار. يكتب. بكتب. تعال يا عم عمار. خلاص هو بيكتب بقى. تفضل. طيب اهلا فيك استاذ احمد، وانا سعيد جدا بوجودي لحضرتك. العفو. عمار طبعا صديق من سنوات في اليوتيوب، اول مره نتقابل، فحاجه سعيده جدا. وانا سعيد اكثر. اهلا وسهلا. بدايه بشكرك استاذ احمد كثير على شرحك، طبعا مثل العادي عبرت عن رايي افضل مني. الله يخليك. بس عندي تعليق بسيط على اللي حكى الاستاذ. انا رافض تماما فكره الصاق الشخص المسلم بالاسلام ومعاملتهم على شيء واحد، على انه شخص واحد. انا برفض هذا الشيء. بطلب يعني لما الانسان السويدي او اي انسان اوروبي بيعاملني انا بس يشوفني كشكلي شرقي او شيء، بيعاملني بتحفظ، هذا الشيء اللي انا بعتبره يعني اهانه لشخصي. لما بيعاملني بطريقه مميزه عن السويد، انا بدي يعاملني مثل المواطن الاوروبي. انا يعني عندي دماغي مثل الاوروبي، مثل اي انسان اخر، بقدر افكر وبتحمل النقد وما عندي اي مشكله فيه. فكرتي انا لما نحن جينا على السويد، نحن اللي جمعنا، وسبب صعود اليمين الاوروبي انا بشوفه نحن طرف جدا كبير فيه. يعني مو يعني ما عم بنكر انه في عنصريه، ما في عنصريه باليمين، طبعا في عنصريه، بس نحن جزء منها. لما تكتلنا على بعضنا وصرنا نطالب يعني حتى المدارس يعاملوا اطفالنا بطريقه مميزه عن الطفل السويدي. يعني لا انا طفلي ما بدي ياكل خنزير، طيب اوكي، بس لا الطالب الدولي تعاملك بطريقه مميزه بشيء ايجابي باطراف معينه، وبعدين تقول لا. مش شيء طبيعي المواطن السويدي لما بيشوفك يعني عم بتطالبه بمعامله مميزه، رح يصير بيعاملك بكل شيء بمعامله مميزه، رح يصير بيميز عليك بالوظائف، ما عاد رح يوظفك، رح يصير ينتبه لاسمك كاسم انسان شرقي، بده يصير يتحفظ، يعني يصير عنده تحفظ على انه هذا انسان شرقي. بعدين بس يصير يجي يعني لدرجه وصلت اللي عم بيوظفوا العمال يعني صار يخاف يتعامل اذا تاخر شويه الموظف عن العمل، بيعملوا له اياها تقريبا قضيه عنصريه، ويعني تخرب الدنيا. ليش؟ لانه مسلم، بقول لك انا مسلم، اي لانه انا من خلفيه اسلاميه فعم بيعاملني بطريقه عنصريه. فانا برفض تماما لصق الاسلام بالمسلم ومعاملتهم على انه شخص واحد. المسلم شيء والاسلام شيء اخر. الاسلام ايديولوجيا، انا من حقي كانسان انتخبها، احكي عليها وعبر عن رايي بطريقه أكيد. بغض النظر اذا بدي احرق قران او ما بدي احرق، يعني هو فعل سخيف طبعا مثل ما قال الاستاذ احمد، بس هو حر. يعني بالنهايه ما فينا نحن نحجم الناس او نجي نغير قانون دولي كامل. يعني ليش ما رحت على ايران؟ يعني كشعب شرق اوسطي، ليش تيجي على اوروبا؟ انت بتعرف هي دوله اغلبيتها يعني ناس ملحدين، ناس غير متدينين، ناس كذا. فيك تروح على ايران، فيك تروح على السعوديه. لا نحن جينا لهون. باكستان كمان، باكستان جميل. باكستان جميل. واسف اذا اطلت. لا بالعكس اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا. اوكي عم احمد، تفضل احمد. ازيك يا ابو حميد؟ ازيك يا احمد؟ اهلا وسهلا. تفضل. الحقيقه انا عندي تعقيب صغير، والهدف من التعقيب خليه كبير. اول هدف فقط انه انا عايز استغل اللحظه، استغل وجودك في السويد. انا متابعك من زمان، ويعني سعيد جدا بتواجدك، وسعيد الان بالحديث معك. انا اسعد يا حبيبي. الحقيقه انا لا ارى اي اشكاليه اطلاقا في حق القران. الاشكاليه هي في رده الفعل. رده الفعل
المسلمين المشوهة التي تثور لحرق القرآن ولا تثور لحرق الإنسان مثل ما تفضلت. حرق الإنسان، حرق القرآن نفسه كفعل مجرد هو ليس فيه إشكالية من الناحية الشرعية. يعني المسلمين أساسا مأمورين بحرق القرآن إذا ما يعني أتلف وأصبح قديم، وهذه طريقة لإكرام القرآن. وعندنا نحن كذلك في التاريخ الإسلامي الخليفة الثالث عثمان أحرق المصاحف، جمع المصاحف وأحرقها. يبقى بس هو بقى بيقول لك الغرض، انت غرضك التكريم ولا الاهانه؟ مسح بالجزم بالضبط، مسح صفحات المصحف، مسح بها جزمته او حاجه ثانيه يعني. الاشكاليه ليست في فعل الحرق، وانما الاشكاليه في فعل الاهانه والاستهزاء. والمسلمين لديهم حساسيه عاليه جدا للاهانه والاستهزاء، ومما يخلق هذه ردات الفعل العنيفه. فأنا أعتقد إنه هي المطلوب منهم إنهم يتعلموا إنهم هم يتجاهلوا. يعني حتى من الناحية الشرعية مرة أخرى كمسلمين الموقف الشرعي الصحيح من ناحية الاستهزاء والإهانة هو إنك رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم. هذا هو المطلوب منك كمسلم. ومع ذلك يعني من خلال أنا تعاملي مع المسلمين اللي لقيتهم في السويد، لقيتهم في غاية الغضب وغاية الانفعال بهذا الفعل الذي فعله هذا الرجل. ويعني أنا أتخيل أنه هؤلاء الأفراد كأشخاص وأفراد هم ناس نبيلين وناس خلوقين، ومع ذلك في تلك اللحظة تجدهم يتمنوا أن هذا الرجل ينحرق وينقتل. والذي حدث الآن ليس استثناء، يعني نحن شفنا نماذج قريبة من كذا. يعني قبل سنة عندما المعلم الفرنسي عرض صورة النبي وقتل هذا الرجل، وجدنا إنه المسلمين يتهجون ويتشفوا. نفس الحاجة في معمول جائزة الشهيد في الشيشان. وعندنا في شارع الإبدو مثلا قبل 2015 عندما يعني عملت الرسوم الكاريكاتيرية الوادي الموجة معمول جائزة شهيد. نعم. شارع الإبدو قامت هذه الجماعة الإرهابية وأرهبت نصف باريس وقتلت من قتلت. وتجد إنه غالبية المسلمين يعني ما فتح الله عليهم بكلمة تدين هذه العملية الإرهابية، وإنما هم يعني الذي أدان وشاف إنه عمل سيء يقول ولكن لابد يرضى، ولكن هم كمان غلطانين. فأنا أعتقد هي الإشكالية هنا. أولاد لكن بالضبط، الإشكالية إنه لازم الناس تتعلم إنها تتجاهل، ومن حق كل الناس تفعل ما تفعل وتستهزئ. نحن حرية التعبير، نحن جايين من مجتمعات أصلا ما فيها حرية تعبير، وبالتالي يعني يعني أنت الآن ما من حقك تنفعل كشيف السياسة أو في الاقتصاد أو غضبان على سياسة الحاكم، لكن نفس هذا الحاكم المستبد تجده يعني يدفعك دفعة للغضب والتظاهر بسبب رسوم كاريكاتيرية مثلا. بس مو في السعودية تلاحظ؟ السعوديين منفعلين في تويتر. بس مو في السعودية. السعودية ما تسمح حتى للمظاهرة، حتى إنه هم يمكن أخذوا عبرة من الثورة الفرنسية لما الإقطاعيين جابوا الشعب قالوا سووا مظاهرة لأجلنا، بعدين الشعب توجه ضد الملك. ممكن مستفيدين من هالتجربة. حتى في السعودية ما في مظاهرة، مساكنة على الخبز وبعد كده قلبت الملك. لكن دعني أحكي لك يعني في 2005 أنا كنت في السودان، وعمر البشير دكتاتور السودان السابق الذي لا كان يسمح بأنه 10 أنفار يتجمعوا لأي مطلب سياسي أو اقتصادي. في 2005 عندما نشرت الرسوم الدنماركية خرجت مظاهرة حدادي مدادي زي ما بنقول في السودان، مئات الآلاف. ولذلك أنا بعض الإخوة علقوا على الاستغلال السياسي للأزمة. يعني هذه أنا يعني لدي قناعة إنه نحن الحكام الباطشين الظلمة بتاعيننا بيستثمروا جدا لما تحصل حاجة زي دي، ويخلوا طاقة الغضب المكبوتة في الشعوب تجاه الأوضاع الاجتماعية والاقتصادية ينفس عن نفسه في اتجاه يعني صحيح. ولكن للأسف الشديد هذا مش في وش حاجة ثانية. بالضبط. لكن هذا لا يعبر يعني زي ما عن أفراد الشعوب. هذه الأفراد يعني ذوي خلق، ولكن عندما يتجمعوا حول قضية زي دي بتطلع فيهم أعنف ما فيهم وبتحولهم إلى دواعش صغيرين يعني. فنحن بنقول إنه يعني الدين ذو وجوه متعددة. وجه من الدين ممكن يطلع أجمل ما فيك، لكن هناك الوجه الذي يطلع أقبح ما فيك. وهذا ما وددت قوله، واشكرك جدا على الحضور وعلى المحاضره الجميله. ابو حميد الجميل، شكرا جزيلا. شكرا. تحب نعلق على دول ولا ناخذ ممكن حل ثاني؟ ممكن نعلق على ذولي.
حمدي حكى عن الجذور الاجتماعية والاقتصادية وصعود والارتباط المباشر بظاهرة الصعود اليمين المتطرف في أوروبا. قولهم واحد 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 كده على السريع. حكى عن الإسلام السياسي. طيب. أوكي. وعمار حكى عن ملاحظة عمار كان متوجه إلي، أنا راح إذا في فرصة راح أرد عليه. وأحمد حكى عن إشكال حقه. بس شيء صغير يمكن نسيت راح من بالي، هاي قضية الأطفال لما انسحب الأطفال اللي سموها منها قضية كانت على خلفية كانت السويد تسحب أطفال الدواعش اللي كانوا في منظمين داعش. نعم. رجعوا سجنوا الأمهات وأخذوا منهم الأطفال. نعم. على خلفية هذا الشيء سووه هاي البروجكت، يعني حتى نعرف شنو أسباب كل هاي البروجكت، يعني سحب الأولاد. هسه أستراليا مسوي ضجة. ده كل ده هنعرف نجاوب عليه، ده احنا مش هنروح. طيب وباختصار يعني موضوع الاسلام السياسي، عشان يعني احنا ذكرنا ابو الاسلام السياسي في المنطقه بتاعتنا مين هو؟ اردوغان والتالي خامنئي، يعني دول الاسلام السياسي السني والشيعي اكبر راسين. وذكر الصديق العزيز البشير اللي راح مطرح ما راح، وشفنا يعني ايه الاسلام السياسي. يعني هو زي حتى والسياسيين اللي ممكن يكون هو مش متدين اصلا، لكن يعني زي ما قال الصديق العزيز ابو حميد السوداني، قال ان ايه ان الفكره الاساسيه ان هو عاوز يوجه الغضب بتاع الجماهير الجهله المغفله في قضيه وهميه، قضيه يعني ايه اتحرق المصحف يا عم، ما في ملايين المصاحف. ولو انت عاوز تدافع عن دينك تدافع صح، حاول تعرض دينك بشكل جيد. يعني بدل ما انت تقعد تقول التيارات دي اتكونت ليه واليمين ده ما احنا عندنا كمان يمين، ده احنا عندنا يمين أسوأ تعصبا او مثل او أسوأ اليمين الغربي. هل احنا ما عندناش يمين متشدد اصولي ديني يود البطش بكل مختلف حتى من ابناء جلدتنا فضلا عن الغربيين؟ فالاشكال بتاع الاسلام السياسي هو انا يعني شايف ان المساله هم على وعي بالكلام اللي انت قلته ابو حميد، حكايه حرق المصحف والتقديس احيانا وللتدنيس، او عثمان ما حرقوش لا للتقديس ولا للتدنيس، حرقوا من اجل توحيد العقل المسلم على القران بعد ما بقى اصبح للقران له روايات الكتير اللي بعضها من وجهه نظرهم مختلف عن لهجه قريش ومش عارف ايه، فبدا يعمل عايز يوحد السوفت وير بتاع الامه الاسلاميه في مصحف واحد بدل المصاحف الكتير المتعدده اللي بعضها كان مصاحف لكبار الصحابه زي عبد الله بن مسعود وعلي بن ابي طالب وغيرهم. فقال لك لا احنا عايزين نعمل مصحف يعني امام يكون هو ابو الاسلام. فالفكره بتاعه الاسلام السياسي هي يعني الاسلام السياسي بالذات الذي يمارس السياسه منه، مش الدواعش والقاعده والناس دي، شديد البرجمتين، يعني طيارات شديده البرجمتين، وتلعب بالبيضه والحجر زي ما قلت على كبيرهم. مين كبيرهم؟ عمك اردوغان يعني لو الله يتباع يبيعه. يعني هو بيلعب طبعا اكيد عنده مجموعه ثوابت معينه، لكن هو بيلعب سياسه برجماتيه بمنتهى الوضوح، يراها الاعمى، يعني يراها الاعمى. في صعود اليمين، ظاهره صعود اليمين، وانه اليمين الموضوع عنده جذور صعود اليمين له جذوره اقتصاديه واجتماعيه، ومشكله يعني نستخدم مصطلحات اخواننا الماركسيين في ان في بطاله وفي مشاكل في الحضاره الغربيه نفسها، زائد مشاكل الوافدين اللي بيهددوا سواء كان على شكل لجوء، على شكل ناس جايين عن طريق اسباب مختلفه او جايين يعمل بيزنس هنا او كذا.
وخصوصا زي ما حضرتك تفضلت ان معظم الجاليات الاسلاميه بعافيه، كتير منهم عايش على المعونات، وكل ده اوكي. يعني لا، كل ده انا ما موافق على هالكلام هذا، لا، بس بعدين ما يصير بلاش تعقيب. علق انت أوكي. براحتك، بس أوكي، يعني في أوكي. نسبه كبيره انت قلت احياء كتير اسلاميه مثلا او عربيه بتبقى حالتها الاقتصاديه مش ولا بد. ده ايه عوامله، ايه اسبابه، هل ده بارادتهم او باراده النظام السياسي القائم ام باراده مشتركه؟ يعني احيانا يعني مثلا اللعبه بتاعه اللي هي ان ممكن بعض الحكومات مثلا ترفض خروج مظاهرات الا مظاهرات مثلا من اجل فلسطين، او مظاهرات يعني لما كنت انا في الجامعه كانت المظاهرات التي يسمح لها بالخروج هي المظاهرات الفلسطينيه، مش فلسطينيين يعني احنا مصريين طبعا، لكن المظاهرات مش مظاهره ضد مبارك، يعني كانت مظاهرات ضد اليهود، او مظاهرات اللي هو الا رسول الله مؤمنين، اللي هي بتاعت الرسوم الدنماركيه او الرسوم الفرنسيه او كذا. لكن القضايا الاساسيه ما كانش يسمح فيها بالتظاهر الا ان يؤخذ التظاهر غلابا كما يقول شوقي، ويفعل هذا التظاهر يعني ضد اراده الدوله. فاحنا عايشين في وسط. انا ما زلت مقتنع تماما ان العوامل الفكريه والدينيه، وده كان يعني نقاش في باريس مع الصديق العزيز والاخ الاكبر الاستاذ برهان غليون عن ان الوزن. اكيد العوامل الاقتصاديه والسياسيه هي مهمه، والعوامل الدينيه اغفالها خطر جدا، العوامل الدينيه والثقافيه. احنا في المنطقه بتاعتنا لا، يعني انا هنا زي ما قلت في كوبنهاجن، انا هنا فايبري اكتر مني ماركسي في التحليل. ماكس فيبر بيقول ان الاثنين البنيه التحتيه والبنيه الفوقيه بيأثروا يعني ويتفاعلون، مش البنيه التحتيه هي الاساس الوحيد، والعلاقات الاجتماعيه والعلاقات الاقتصاديه هي الاساس، عناصر الانتاج والكلام من ده. لا، احنا عندنا يشغل جزء كبير من العقل العربي. كام واحد عربي او مسلم يعمل مظاهره علشان قضيه هي ما تخصوش اصلا؟ يعني الله ما يعرفش يدافع عن نفسه، الله محتاج محامي، الله محتاج جيش، ومحتاج واحد يقتل باسمه. الله ده لو عايز يعني كده، يعني بدل ما عمل اللي عمله مع فرعون في الكتاب المقدس و10 ضربات ويقتل المصريين الغلابه وفقا للقصه، طبعا مش مصدق انها حصلت في مصر اصلا، لكن بغض النظر يعني حصلت ولا ما حصلتش، طب ما كان يعمل كده، هوب فرعون ده مات، انتهت المشكله. يبعت الملائكه ويبعت الملائكه يكتفوه، او مثلا يخلي يعني بدل كل الهيصه دي يقتل الابكار بتوع ويحول نهر النيل الى دم ويطلع تيجي تفتح كوبايه القهوه اللي جابتها لي الاستاذه هلاله، جابت لي كوبايه الاقي طالع لي منها ضفادع بتطلع من الكوبايات وحاجه مسخره. والله، فبدل كل الدراما بتاعت الضربات ال10 اللي موجود او التسعه في القران يعني و10 في كتاب اليهود التوراه، فالضربات ال10 ولا الضربات ال9 ولا الضربات ال7، طب ما فرعون يعمل له كده ويخلص عليه. وحتى اليهود ما حاولوش يقتلوا فرعون وجيشه ولا حاجه، ده هو بقى النهايه خالص، القصه معروفه يعني. فالفكره احنا عندنا في البلاد بتاعتنا طريقه ذهنيه معينه وطريقه تفكير معين. انا ما بقولش العوامل الاقتصاديه والاجتماعيه مش مهمه وانها سبب رئيسي في كثير من مشاكلنا، لكن انا شايف ان برضه سبب رئيسي ليس اقل اهميه من العوامل السياسيه والاقتصاديه اللي موجوده والتبعيه والهيمنه وكل هذه المشاكل، العامل الثقافي والفكري. وان حتى النظم بين قوسين قوميه وتقدميه وبعثيه وناصريه ومهلبيه، كل الجماعه دول ما واجهوش مشكله الثقافه العربيه الاسلاميه المواجهه التي تنبغي. يعني كان يعني النظام متخبط ما عرفش يحل المشكله. وارجو ان الانظمه العربيه الحاليه من المحيط للخليج بما فيهم بلدي الحبيبه مصر او السعوديه او المغرب او سوريا ان هم يحاولوا يفككوا المساله دهيت
وعشان كده احنا بنقول ان عشان يبقى في رد فعل عاقل محتاج انسان عاقل. رد فعل انسان سفيه هيعمل رد فعل سفيه، انسان مختل هيعمل رد فعل مختل. انسان عاقل ده تكونه ازاي؟ بالتعليم والثقافه، الاستثمار في العقول. للاسف الشديد هذا غير موجود. ممكن ادلل على ده بعشرات ونقعد بقى معاكم الصبح هنا، بس اكتفي بهذا القدر. لو في سؤال تاني انا ما خدتش بالي من الاساتذه او حتى يذكرونا، يعني انا في حته تعليق بسيط. تعليقين يا باشا. الاسلام السياسي يعني تصوري مو هي المسلمون الذين يشاركون في السياسه، المسلمون الذين يؤمنون باستلام السلطه السياسيه وتطبيع الشريعه الاسلاميه. هذا الاسلام السياسي، تعريف الاسلام السياسي بالنظر يعني هذا. المسلم اللي يشارك في السياسه هذا انسان عادي مشارك في حزب سياسي. الاسلام السياسي يعني استلام السلطه السياسيه ومن خلاله تطبيق الشريعه الاسلاميه. ايوه، او تصور ان الحل، عارف الاسلام السياسي من وجهه نظري انا ايه؟ نعم. هي عربيه بدل ما تحط الكشافات البيضاء قدام، حطت الكشافات البيضاء ورا والاحمر قدام. يعني انت بتقعد تبص عايز تقول والله ان الحل في عمر ولا الحل في علي. ده كلام من 1400 سنه، 1445 سنه النهارده، وسنه طيبين صحيح بالسنه الهجريه. ف 1445 سنه انت بتشوف حل هناك. طب يا عم ما تشوف حل عند ابن الجيران، يعني اللي هو مثلا الغرب او الصين او الهند، ده اقرب لك زمنيا ومكانيا. الناس اللي ماتت في القرون الغابره دي كانت ليها ظروفها الخاصه، ظروفها اللي عملوه حلو او وحش الله يرحمهم بقى، مالناش دعوه بيهم. او زي ما حتى بيقول القران: تلك امه قد خلت لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ولا تسالون عما كانوا يعملون، او يعني ما معنى الكلام بهذا الشكل. فانت ايه جاي قاعد حاطط الكشافات على ورا وتشوف بقى ايه عدل عمر وعدل علي وعدل فلان، وما يعرفوش ان كلهم ماتوا مقتولين. يقول لك حكمت فعدلت فامنت فنمت يا عمر فقتلت اتقتل، واللي قال الكلمه دي اتقتل، اللي هو الهرمزان. والله الاثنين اتذبحوا. طب انا بقول للشيوخ، والله ليا صديق شيخ اقول له انا نصاب، يعني كمل القصه. يعني فاهم ازاي؟ يعني زي بالظبط لما بتيجي في الافلام العربي الولد بيبوس البت، يعني عمر الشريف وفتحي الحمامه حبايبنا الله يرحمهم يبوسوا البت وحضوا، ما يجيبوش بقى ان هم في محكمه الاسره رفع قضيه خلع وبعد مثلا بعد الفيلم بنص ساعه، يعني هو اصلا فتحي الحمامه وعمر الشريف اتطلقوا، لكن ايه، فهو يجيب القصه اللي هي بقى الحب وبتاع، واتخانقت مع امها وابوها وهو اتخانق مع امه وابوه واتجوزوا. طب بعد كده حصل ايه؟ هتبقى النهايه بقى انها قتلته مثلا ولا هو قتلها، ولا راحوا جرجروا بعض من شعورهم وراحوا المحكمه يعني احنا ما بنحكيش القصه كامله، احنا دايما انتقائيين. يعني حتى بقول لك قصه عمر، قال لك شافه نايم تحت الشجر فقال لك حكمت فعدلت فامنت فنمت يا عمر. عمر اتقتل، الهرمزان ده اتقتل. يعني فين الامن بقى وفين الامان؟ حاجه يعني دي اشكاليه في العقل العربي. وبعدين الاسلام السياسي انا شايف انه سبب رئيسي بالذات بالشكل السطحي اللي بيعرض بيه. ولعلمكم الاسلام السياسي من وجهه نظري العربي اسوأ من غير العربي. يعني العربي اللي هو الذين يتحدثون اللغه العربيه سواء كان حتى يعني عرب او مستعربين اسوأ من الاسلام السياسي اللي هتلاقيه في الهند او في اندونيسيا او في تركيا او دوغان نفسه بكل عبله وكل مشاكله وبلاويه. يعني بالنسبه للعالم اللي عندنا هنا ملاك. ايه؟ لا كان قال لي ذبحوا واحد عندكم وكان في الثمانينات ولا اسمه ايه كان؟ لا مو الثمانينات، قبل شهر. قبل شهر ولد عمره 22 سنه. مين قتله؟ ولد اخر عمره 22 سنه عشان كاتب كومنت انه محمد كذا وكذا. يعني مشكله عندكم كمان في كردستان. مشكله موجوده في كل مكان. على عمك احمد او عمنا جميعا احمد شوقي، وكان اصله كردي بالمناسبه. احمد شوقي يقول ايه؟ امير الشعراء يقول لك كلنا في الهم شركه. يعني لا تعايرني ولا عايرك الهم طيرني وطيرك. اوكي. بس اشكاليه حرق القران كان في عندك تعقيب على حكي اشكاليه حرق القران اللي قالوا احمد، وحكى على المظاهرات اللي صارت بالسودان والاستخدام السياسي من قبل السلطات. قلت ان هو عاوز، عارف لما يكون الحله عندك بتغلي وخايف الطبق،
عارف في حلل اللي هي بتبقى مقفوله دي كده عشان تاكل بالضبط. بسرعه، فليه بيحطوا فيها نفاس؟ مهم. ليه؟ لان انت لو قفلتها، وحصلت حادثه عندنا زمان وانا صغير، ام واحد صاحبي كانت جايبه الحله وفي يظهر دهن او شيء فسددها، الحلقه فرقعت، لكن دي قنبله، ضغط الهواء جوه يؤدي ممكن انها تفرقع زي انبوبه البوتاجاز. فالفكره ان انت لازم تعمل تنفيذ. والنظام الغبي، الغبي اللي ما يعملش النفاس ده، اللي ما يعرفش يعمل النفاس ويعمل له عيار. يعني حتى لو انا عايز ابقى دكتاتور هكون دكتاتور ذكي ان شاء الله. يعني فاهم ازاي اعمل الناس ايه نفاس اريحه، يعني فاهم ازاي؟ او زي مثلا حتى واحد في علاقه، الراجل والست لما حتى في العلاقه الزوجيه لما يكون في علاقه مسمومه وعلاقه بالتستين كلب، عشان تستمر لازم يبقى فيه النفاس ده، والا هيحصل صدام. الصدام ده بقى ممكن ينتهي بالطلاق او بالقتل. فلازم نعمل ايه؟ نفاس، بحيث يعني مش كله ضرب وشتيمه. اوكي. عندي تعقيب على هالكلام هذا، وراح اجي على كلام الاخ عمار كمان، انه الجاليات الاسلاميه عايشه على السوشيال. طبعا هذا تصور لا، تصور خاطئ طبعا، لا شك. تصور خاطئ، مو بس خاطئ، تصور كلش يعني سطحي ايضا. لا مو قصدي انت، انا اشوف كده. انا قلت لا اعرف انه لا لحظه لا. انا بنيت على كلامك لما بتقول ان معظم العرب والمسلمين عايشين في احياء فقيره بس مو معناته ما ينتجوا، مو معناته الجاليه. قلت ده سببه حاجه من الاثنين، يا الناس دي فيها عيب، يا الدولة فيها عيب، يا الاثنين مع بعض متنيلين بشكل. لا، النظام الاقتصادي والاجتماعي فيها عيب. الدولة بتنفذ سياسات تساعد الناس اللي موجودين هنا من الخلفيات الإسلامية. هاي الناس ذولي يعني من المنتجين في هالبلد هذا. وإذا الواحد ما يشوف الاقتصاد بصورة سطحية، إنه منو يدفع ضريبة منو ما يدفع ضريبة، ويروح يشوف مثلا مثل الاقتصاديين الجي دي بي الانتاج البلد، وهاي يشوف انه ذول الناس يساهمون بالانتاج ازيد حتى من العامل السويدي مرات. اوكي، مع السوسيال اللي بياخذوه، وممكن ياخذون سوسيال يعملون بالاسود ولكن اثنين الراتبين ما يكملوا على راتب شخص عادي اللي يشتغل بالسويد. فهذا الاشكاليه يعني مو قضيه موجهه لك، بس لازم اني اقول هالكلام هذا لانه شفت الناس اللي معتبرين نفسهم تنويرين وهاي باليوتيوب وهاي على طول هالكلام هذا. انتم ناس ما تريدوا تشتغلوا، انتم ناس ما تريدوا تندمجوا. شلون يريدون يندمجون؟ ما يخلوهم يندمجون. المشكله مزدوجه يعني اصلا تاريخيا العمال الالمان اللي اجوا 1,000,000 شخص جابهم الالمان من تركيا. اوكي، مسلمين وهاي، وفي الهند برضه في انجلترا هنود وباكستانيين، اكيد خلوهم في مناطق وهاي اساسا تقريبا شبه ما عزلوهم، شبه ما خلوهم انتم مو مواطنين، انتم عمالين مهاجرين. وهاي الجيل الثالث بألمانيا ما يقدر يحكي الماني مضبوط. سياسات رأسمالية حقيرة بتؤدي، لانه ليش بدل ما يكون 1,000,000 شخص يجي ينضم للطبقة العاملة والنضالات الموجودة، لا ينضم للجالية الإسلامية اللي تريد تحج وتريد تصوم وتريد تصلي. هو هذا الهدف من وراء هالشيء هذا. فهالكلام هذا يعني طبعا اقول هالكلام هذا لانه هذا بيتكرر كثير، بيتكرر. يعني في مشاكل اقتصاديه، في ازمات يعني عميقه بهالمجتمع هذا. مو من العدل انك تلوم الشخص الضعيف اللي جاي من بلد اخر بس يدور انه يريد يعيش. اوكي، فهذا من جانبها. وطبعا يعني وجودنا في هالبلدان هذا ما يؤدي الى العنصريه. العنصريه يحتاجنا في هالبلد هذا كناس جايين من خلفيات مسلمه، ولكن بدون حقوقنا. يحتاجنا كعبيد موجودين بهالبلد هذا، يحتاجنا لانه اليوم ذكرت لك في السويد في ستوكهولم هذا موجود حوالي 30,000 شخص بالوقت الحالي ما عندهم اي اوراق ويشتغلون مثل العبيد. دول ما ينتجون لهالبلد هذا، ولكن ما عندهم حقوق، واليمين المتطرف يريدون هالشيء هذا. وهذه هي السياسه المتوجهه، مو سياسه انه نريد نطردهم. ما نريد نطردهم، يطردون جايين من خلفيه مسلمه في البلد هذا، لا باصات تشتغل، لا تاكسيات تشتغل، لا الشارع ممكن يتنظف، ولا الهيمشينس يشتغل، ولا المدارس الاطفال تشتغل، ولا شيء يشتغل. الناس دول مش شغالين في كل الاماكن. يشتغلون بالاسود بين قوسين بهالبلد من اوروبا الشرقيه اكثر مما هي من بلدان الشرق.
اكيد نسبة اللي يجون من رومانيا وبولونيا اللي يشتغلون بالبناء والشوارع نسبتهم كعدد أكثر، لكن الجالية الشرقية والمسلمة اللي جاية الأعمال اللي يشتغل فيها متدنية دخلها قليل، فعلى مود هذه أحيانا تكون فقيرة. وده الفرق هنا. الموضوع ده فعلا محتاج يعني بحث دقيق ويشوفوا أبعاده وإيه زي ما تفضل الأستاذ النظام الرأسمالي أو الحكومي ودوره في تهميش الأقليات زي مشاكل باريس ومشاكل الضواحي بتاعت باريس وغير باريس. ولعل الانجليز من اكثر الناس ذكاء في التعامل مع الاقليات. حقيقه انا عشت في بريطانيا اكثر من 10 سنين واشهد الانجليز بان هم يعني حالهم يغيظ في ان هم بيعرفوا يعني ما عندهمش نفس المشاكل اللي موجوده يمكن في القاره او في اوروبا في التعامل مع الاجانب، رغم ان كان برضه في مشاكل لما جم بعد الحرب العالميه الثانيه وجاء مجموعات من الجاليه يعني الكبرى هناك من شبه القاره الهنديه. ف ده موضوع محتاج فعلا تفكير ومراكز دراسه وتكون يا ريت مشتركه، يعني يا ريت ما نبقاش احنا اشرار بان احنا يعني نسيء الظن بانفسنا وبالاقليات اللي احنا منها شئنا او ابينا. وزي ما قال الاستاذ يعني ما شئت او ابيت انت محسوب. يعني صديقنا مثلا محمد عبد الصمد هو من الجاليه العربيه الاسلاميه يعني شاء او ابى، يعني شاء او ابى او غيره بقى يعني فلان او علان او كذا، كل دول يعني شاءوا او ابوا هم من هذه الجاليات، فعلينا ان احنا نشوف حل ليها او الاقليات يعني مش الجاليات عشان الجاليات مصطلح ممكن يكون مش دقيق. وفي المقابل مطالبه الحكومه بانها تحل المشاكل الاقتصاديه والسياسيه وتاخذ في عين الاعتبار المشكله الثقافيه، كما بنطالب ايضا الحكومات بتاعتنا في بلادنا من العراق وكردستان اسمها ايه دي كل البلاد، وانها تاخذ في عين الاعتبار المشكله الثقافيه المتجذره الكبيره. ولكن هل من مصلحتها؟ ده سؤال تاني بقى. انت يعني لا هو ده موضوع كبير، ده موضوع كبير بس هو يعني كي لا يقتل السادات، كي لا يقتل فاروق فوده، كي لا يقتل محمود محمد طه. يعني الشعوب العربية يعني أصبحت من وراء الدين، من وراء هذا الإسلام بقرة حلوبة لهؤلاء الحكام باستغلال بالاستئثار بالثروات، وهذه الفوارق الطبقية اللي تعمي كل عين أوكي وما حدا يحكي عنه. فهسه بدك أنت يعني تريد أنت إنه هم يريدون يوعون الناس، ما راح يعملون هالشيء هذا بالأول. جميل جدا. في تعقيبات أخرى نرفع الجلسة. اتفضل يعني تفضل الناس اللي ما خدوش الفرصة في الكلام يا ريت صالح وهلال. اتفضل صالح. بس تعقيب على الشيء. لا طب تعالى طيب. تعقيب من هناك مش مقبول. لا بس سؤال صغير يعني ما في داعي. تعقيب صغير على اللي كنت عم تحكي فيه، مين المسؤول عن فرض ثقافي معين؟ يعني انا عم بحكي عن الجيل الثالث والرابع اللي اخذين ثقافه من الشرق الاوسط، يعني الليبراليه ما متشربينها صح؟ مين المسؤول؟ مو الدوله هي بتملك الادوات؟ الدوله الغربيه. الدوله الغربيه انا شايف عندها مشكله، يعني حتى بريطانيا ان في مشكله في عدم قدره الثقافه الغربيه على التغلغل وده بدأوا يعملوه حتى في اخذ الجنسيه وكده. يعني انا لما خدت الجنسيه زمان ما كانش فيه الكلام ده، يعني خدت الجنسيه من اكثر من 20 سنه، فكان اياميها العمليه بالحب كده. رحت حلفت اليمين الولاء للملكه خالتي الله يرحمها الملكه اليزابيث، حلفت يمين الولاء ليها والسلام عليكم ورحمه الله بس. لكن دلوقتي بقى في امتحان اللغه وامتحان في الثقافه الانجليزيه وكلام من ده، ما كانش على ايامي. فالقصه كلها باختصار ان الحكومات الغربيه لازم تعرف ازاي تحل المشكله ده. ليه مواطنين عندك، ومهما كان انت الدوله وانت الاكبر وانت الاعظم وانت الدوله اللي في ايديها التشريع والقانون وكل حاجه. اديك مثال البت البنجاليه اللي راحت جاهدت بجسدها وتزوجت 3 من المجاهدين ولا 4، ربنا ادى الصحه، هي لسه موجوده وعايشه، اسمها مش عارف ايه، بنت اصلا اصولها بنجاليه لكن هي انجليزيه،
وسحبوا منها الجنسيه الانجليز. وطبعا جدل هناك هل نرجعها لا، لانها قلعت الحجاب طبعا، وقالت انها خلاص، ودي كانت لحظه، وكانت في سوريا اتجوزت 3 ولا 4 وخلفت منهم، وعيالها كلهم ماتوا في المعسكر بتاع اللي موجود في شمال حلب ولا مش عارف فين. فالبت دي هي طبعا مجرمه انها تروح تخش في حياه شعب اخر وتقتل وتتجوز مجاهدين اللي بيسموه جهاد النكاح. وكان جهاد النكاح يعني بيطلعوا عليه اشاعات زياده. يعني انا ما احبش الظلم للناس ان هو بيصوروه يعني اباحيه جنسيه، لا، هي بتروح يعني تعطي جسدها لواحد من المجاهدين من وجهه نظرها، طبعا هو مجرم من وجهه نظري، وتنام معاه وتخلف منه وبعد كده يموت، فتشوف اللي وراه، او يطلقها مثلا وتشوف اللي وراه. مش جنس جماعي وزي الخيال العربي وزي الصحافه العربيه ما صورته. فالبنت راحه تعمل الحاجات دهيت، وبعد كده عايزه ترجع تاني. طب ايه اللي خلاها تروح في الاساس وهي بنت كانت 16 17 سنه؟ الاشكال ما ببرأش الجاليه الاسلاميه يعني او الاقليه الاسلاميه. في عندنا مشاكل في الاقليه الاسلاميه لازم نواجهها، لكن ايضا مشاكل في التعليم والاندماج. كتير من الجيل الثالث يعني يكون ابوه وامه ما لهمش علاقه بالدين، او دينهم دين كده خفيف، سكر خفيف، عارف اللي هو على الريحه. القهوه في مصر يقول لك قهوه على الريحه، يعني سكر يا دوبك كده 3 4 حبات سكر. فدينهم خفيف وناس لطاف وظراف، او صوفيين او كذا. الولد يخش في داعش او البنت تخش في داعش وهو ما شافش العراق ولا شاف مصر ولا شاف باكستان ولا شاف حاجه. نشأته كلها فين؟ في الغرب. ليه كده؟ لان انت مش محصنهم ثقافيا، مش مفكك لهم المساله. وكمان المجتمع بينظر ليهم ازاي؟ نظره يعني مثلا لو انا هو مهما كنت مواطن درجه ثانيه، مواطن يعني مش اصيل، مواطن كذا، فده بيعمل يعني في مشكله. يعني ما نحط راسنا في الرمل ونقول المشكله على العرب والمسلمين، وما نحط راسنا في الرمل ونقول المشكله على هي مساله يعني ايه في الطرفين، حلقه مفرغه لابد من كسرها، لابد من كسرها بالوعي والثقافه والمساواه الحقيقيه. وده امتى يحصل؟ يعني ادينا بنحاول. احسن شيء تسمع حلال. هلاله تيجي بقى جنبي. والله تيجي جنبي. اتفضل. فين القهوه؟ قلت لي هجيب لك قهوه ما جبتيش. يلا تعالي. لا جبت لي شاي ما جبتليش قهوه، بس زي بعض. كل الضحايا كانوا اطفال. ايه؟ كل الضحايا معظم العيال اللي راحوا هناك أطفال. لا طب اقول لك حاجه اغرب، حاجه اغرب. اسمعي، المسلمين الجدد، يعني سيبك من اللي هو اصله عراقي ولا كردي ولا باكستاني ولا مصري ولا كده، ده في ناس دخلوا في الاسلام جديد. وللاسف بعض اليسار كان بيشجع هؤلاء. انا شفت بعض اليساريين بضحك عليهم، السوشيالست وركر في انجلترا كانوا. هذا يسار رجعي. يسار رجعي بقى ولا ما رجعي؟ يسار رجعي، حلوه تعبير يسار رجعي دي منك. هو اليمين دايما اللي تحت رجعي، لكن اليسار اللي هو يعني يؤيد بعض. يعني واحد شفت يساريين انجليز وايت انجلش، يعني مش يا سلام يا سلام. القهوه جت اهي. فالجماعه اليساريين دول لقيتهم والله وبقيت بستغرب. كان الواد اسمه بيتر ده قاعد اتكلم معاه، فشايف ان الدواعش ومش عارف ايه دي زي الجيفارا وزي حركات التحرر وضد الرأسمالية. فانا قعدت اضحك وقعدت اتكلم معاه واقول له ده الكلام ده من سنوات يعني، واقول له يا رب يجي يحكموكوا هنا وتشوف هيعملوا في السوشيال سوكر ايه. وساعتها هتعرف ان الله حق، ولا وهتقول عن ابو ماركس ان هو لو يعني جم حكموكوا هنا هتعرفوا ساعتها ان الله حق، وان الناس دي ناس ليها اجنده دينيه اخطر من الاجنده اللي هي بتاعت علاقات الانتاج والكلام بتاع الماركسيين التقليدي. قصدك سوشيالست وركر. سوشيالست وركر مو سوشيال وركر، سوشيالست وركر. سوشيالست وركر هاي منظمه موجوده هناك. بعرف اعرفهم. وكانوا دايما يجيبوا الجدع اللي اسمه جورج جالوي. كده سوشيالست وركر. الفرق بين دول
تفضلي يا استاذ. اول شيء نرحب بك. ايه هسه اني ارحب اهلا وسهلا بك بالمركز، وهاي ثاني شخصيه مصريه اللي نستضيفها بالمركز. الاولى كانت الاستاذه نوال، كانت نوال السعداوي، والثانيه احمد سعد. اهلا وسهلا. واحنا كثير فرحانين وفرحانين بوجود الناس من الجدد اللي نشوفهم هنا. نتمنى انه نتواصل بعدين. ثاني شيء انه أنا أشوفه يعني هو المسألة بالأصل يعني إلى جزئيات كثيرة وما ينحل بمحاضرة ساعتين. أكيد. بس شنو أكو شغلات اللي إحنا مسؤولين عنها نوضحها. أشوف إنه العالم هسه قرية صغيرة، ونعوف الناس اللي إحنا كبشر، كناس اللي نحب الحياة، نحب العيش مع بعض، نحب الحرية، نحب الكذا، وهاي غير، والسلطات غير شيء. هاي نجزئها بالأصل. حتى اللي يحرق القرآن واللي ضد القرآن واللي مع القرآن، تضحية الضحايا مات السلطة. كل هاي السلطات اللي احنا نحكي بيهم عليهم. والسلطات الغربية والشرقية يشربون ماء من نفس المكان. صحيح. ونفس البركة، وهم اثنيناتهم عندهم نفس المصلحة. مثل ما أنت تجيب واحد مسلم وواحد ملحد متطرف منا، يعني هم وجهين للمرات نفس العملة. نفس العملة. ودي بالمناسبة المحاضرة بتاعت أوسلو واللقاء بتاع أوسلو هيكون عن التعايش أو إمكان التعايش بين الدينين ولا دينين أو بين الإلحاد والإيمان. ازاي نعرف نحل المعضله دي؟ نفس الشيء السلطات الغربيه والسلطات الشرقيه هم وجهين العمله واحده. صحيح. هذاك يتجه للاسلام وللفقر وللكذا وهاي همين مات اوروبا، الغرب والامريكا والغرب كله وجه الليبرالي او المتطور او الكذا. اوكي كلش زين، البشريه مستفاده من عندها بشكل ما ننكرها، بس شنو هسه هم وجهتين العمله واحده. صحيح. وهاي ما لازم ننكرها. اكو شيء انه معادله، اكو كل الشغلات اللي احنا نعيشها يوميا، اكو معادله الكبيره اللي هي السياسه، القضاء، يعني المعادله السياسيه القضائيه، الاوضاع الاجتماعيه والاقتصاديه. ليش هيك اشوفها انا يعني تسلسل مالته؟ لان بالاول الاوضاع السياسيه اللي تجيب اللي تسيطر على اوضاع القضائيه او القوانين، واثنيناتهم يشكلون المجتمع او عقليات الاجتماعيه، ومنها كمان الاقتصاديه. وهاي الثقافة اللي حضرتك تحكي بيها والفكر ما جاية من هوا، جاية من هذا، ما جاية من بلاش، يعني جاية بس انه احنا متولدين ومتولدين متخلفين. لا، الرجل متولد وبيده سكينة او يقتل، او المرأة متولدة وعندها مثلا ضحية وذاك قاتل وذاك لا. هاي الأنظمة تخلينا كل واحد من عندنا، هذاك إسلام، هذاك مسيحي، هذاك مرأة، هذاك رجل، بأوصاف قصدي. وهاي الشغلات اللي إحنا إذا ندعي الإنسانية كثير كثير مهمة يعني نجيبها. وبعدين أكو فد شيء إنه لما نشوف شنو الحل، إحنا ندور على الحل. وهنا بعض من عندكم كلش حلو قالوا، وحضرتك كمان، انه نتجاهلهم. وقت ما قدرنا نتجاهل انه واحد يحرق القرآن او يحرق اي شيء، ذاك الوقت احنا متطورين شويه. فاحنا هسه على وشك هاي لازم يعني نحكي على شو وقت احنا نقدر نتجاهل. أنا بهالموضوع الحرق دائما أحكي أو أكتب فد شيء أو أي شيء. بهالمرة يعني صدقوا 100 مرة فكرت أحكي أو أكتب سطرين أو ما أكتب أو شو،
بعدين قلت شنو هاي؟ يعني شنو هاي؟ فد كتاب محروق اوكي طبعا انا مو وياه ولا ضده ولا اي شيء، لان ما يهمني. انت متجاهله ما يهمني، ما يخصك، لان ما يهمني الاصل هاي الايديولوجيات. بس شنو اللي هو يحرق القران همين، اللي هو ضد القران، يعني هم نتائج وضحايا العنصريه بهالبلد والاسلامويين هناك والدواعش. يعني ضحايا اثنيناتهم، مو بس الواحد. هالفتره احنا كان عندنا في محاضره ويا وزيره المساواه هنا، وانت هم حكيت على هم يروحون لايران يتحجبون. اوكي، ليش يتحجبون؟ يقدرون ما يتحجبون، اي بس يسووها. انا قلت ليش هسه القتل والجرائم اكثر من القبل بالسويد؟ لان العنصريه صعدت، وهو اللي يجي يحرق القران والضدهم همين بسبب صعود العنصريه. وطبعا الدول الاسلاميه والسلطات ما يهمهم، هم يريدون همين، لان هم من هناك السلطات هم فرحانين مع بعض، مستفيدين بس مستفيدين، واحنا هنا بالقاعه نقاتل مع بعض. والله مثل حرب الداخليه مالتنا مال كردستان، هم دائما مع بعض يكيفون، بس الناس تتقاتل. أيوة. ولازم احنا سواء احنا او اللي معتقدين، انا ما علي لا معتقده ولا عندي ايديولوجيا ولا اي شيء، بس شنو اللي معتقدين همين لنفسهم، والناس العاديه لازم تفتهم هاي الشغله، وهاي اللي رسالتنا تكون. وشكرا. شكرا جزيلا لك. اوكي، في تعقيب اخر بس على كلمه هلاله. انا ما اقول بالذات هلاله ما تكتب بالنت. اللي يكتبون واللي عندهم على اليوتيوب تعليق بيتحفظ، واعطيهم كل الحق 100 مره. كل الناس من اقصى اليمين لاقصى اليسار من يكتب على هالموضوع خائف، هو صح لان خايف بشكل ما هنا ولا بالعراق ولا برا يجي واحد يطعنه، وهو محق ونعطيه كل الحق. فمن تكتب انت متردد شكتب مصحف قران كريم، مصحف كريم بس كتاب، يعني اخوان ناس، بس الفكره الاساسيه لازم توصلها بدون ذكر المسميات. والخوف مرفوض، لانه انا بشوف الايديولوجيا الاسلاميه تشتغل على خوف الناس، على تخويف الناس، يرهبون عدو الله، يرهبون عدو الله. الناس ما لازم تخاف، لازم تحكي، لازم يحكي مهما كلف الامر، لازم يحكي. انا هلا بالسويد، انا بامان بالسويد، اما اللي عم بيموت بسوريا او بكردستان او وين ما كان بالشمال السوري، يعني انا ما عم بيقدر يحكي، اما انا بامان، انا واجبي لازم. نعم، احنا عندنا صديق شمالي عرفه وسوى شمال ندوه وياه على اليوتيوب مالته، سمير نوري بكندا، على ضوء تعليقه السياسي وكتابته ارتكل محدد يتهدد من كردستان، وعنده خوف كبير هسه من يرجع لنا، ونعرفه كلش زي من اللي هدده. يعني هواي ناس هسه مترددين من الموضوع، يعبرون عن رايهم بكل صراحه من هالارهاب الموجود. احمد، على سيره الخوف، انت من تكتب متردد متحفظ بتخاف ربنا يستر. لا ربنا يستر. اوكي، ترى اكو تعقيب من العفو من الجماعه اللي اوكي تفضل. بالنسبه لست هلاله اللي قال ما تيجي يا باشا هنا. احنا خصمنا ولا ايه؟ قلت باشا. بالنسبه لست هلاله اللي حكى عن المساواه بين الديمقراطيه والدول المتطرفه، يعني هذا الشيء يعني تقارنه يعني شيء مستحيل. هذا حقوق الانسان الموجود على المسألة الانسانيه. هاي الدول تستغل الاجانب وهاي الاشياء، هذا شيء يعني سطحي، تسهيل. يعني واحد يعني يدور على شيء سهل، حتى الاسلاميين يسوون نفس الشيء. ولهذا يعني هاي مقارنه بالدول هاي الديمقراطيه، انا اسميها ديمقراطيه، ماكو افضل منها بالعالم لحد. هاي الافكار
الاشتراكيه والماركسيه كلها فشلت، من كوبا، من نيكاراغوا، كويس. من الصين. قام شمال مشى الراجل اليساري هنا مشى طلع راح مش عارف ايه. لا نحكي اعيد هذا موجود. هاي الدول الاشتراكيه كلها فشلت ضمن حقوق الانسان. احنا كنا نتذكر كمبوديا، المذابح اللي صارت، الصين زمن ماوسي وزمن ستالين ولحد الان هاي المذابح اللي صار. وبعدين نرجع على الدول الاسلاميه، هاي تجارب نشوفها بافغانستان، بايران، بالسعوديه، كل الدول العربيه، كل الدول الاسلاميه ما في حقوق الانسان. الدول الغربيه اللي نحكي على يستغل الانسان في ديمقراطيه، في حقوق الانسان. يعني واحد يسهل الامور يقول هذول يستغلون الاجانب، هذا الشيء اصلا مو صحيح وزائف. بالضبط. انا كنت حابب بصراحه اعلق على موضوع، لانه في نقطه قالها الاستاذ انه اذا رحلوا المسلمين او الاجانب من هون راح تتعطل، يعني هالشيء غريب صراحه، لانه انا بشوف مش صعب على دوله مثل السويد متقدمه بهذا التقدم انها تبعت على الصين ويجيب لك كذا 1000 عامل ويجي يشتغل ويغطي الناس اللي راح تروح من هون وباقل تكاليف وما بيعطونا حقوق. يعني الناس قطعوا فجوتك وانت ماشي. اوكي. قال لك اليسار كله فاشل. اوكي. التعليق على الاجانب اللي اجوا للسويد بنوا السويد في الخمسينيات ما كانوا مسلمين، ما كانوا من الدول المتخلفه. فنلنديين الجايين، وبعدين يوغوسلافيين وايطاليين، وبعدين جاء الاتراك واليونانيين. وما كانوا هاي المشاكل. هاي المشاكل جاءت مع المسلمين. المشاكل الحاليه كلها جاء من المسلمين. يعني تشوف هسه شيء صغير، هسه الصيف حار، تشوف الرجل يمشي الملابس هذا بالشورت، والمرأة والطفل الصغير 6 سنوات محجب. هذا شيء مو إنساني. هذا مو الخطأ بالنظام السويدي، بالنظام الإنساني السويدي. أنا مجبور أدافع عنه، عايش في هالبلد 40 سنة ولا ينقصني أي حق، وتبنيت نفسي وكل عائلتي، وأكو آلاف من الأجانب عندهم شغل زين، مرموقين، أبنائهم الجيل الثاني والجيل الثالث. إذا الجماعة اللي احنا نسميهم اللي ما يشتغلون، أكو صحيح شيء بس مو بهالدرجة الأخ وصفه. هذا الوصف يعني غير صحيح، غير عادل. وهذا كلام يقول لك يعني كانوا ممكن يجيبوا عمال من الصين بدل العمال. لا ما يجيبوا عمال من الصين يرجعون للصين. طيب بغض النظر اريد اقول لكم فاشله، الاشتراكيه فاشله. اوكي حلو. طيب احنا هنفضل نتكلم لغايه امتى؟ فات ساعتين يعني. اوكي لا بس تفضل. شو دور الغرب؟ ما تيجي يا باشا، تعال هنا. شنو دور الغرب في تعزيز تعال وعرفنا بيك يعني نعرف مساء الورد. نورت. اهلا بيك، شرف بيك. بس بدي اسال سؤال. نحن مين الاسم عناد درويش. عناد من سوريا. من سوريا اغلبيه هنا والله. نحن صاير فينا لا بس العراق اكثر يعني. في الشرق عم نبحث عن اجوبه مصر والسودان اقليه. صاير عم نجلد نفسنا كثير وعم نجلد ثقافتنا وعم الاسلام انا بشوفه كوجهين. فيك تشوفه مثل الاسلام عند الخليفه المأمون والمات وفيك تشوفه داعش نفس الاسم بس محتوى مختلف تماما. انت فيك تختار اي اسلام وتتبعه. بس هون يعني شو دور الغرب بدعم الفكر؟ بيحاربوا على الماركسيه في دعم الدين في الشرق وترسيخه كفكر كحاجز في منع التقدم السوفيتي في الشرق، ونحن عم ندفع الثمن هذا. عارف جنت على نفسها مراكش. يعني هم ساعدوا في كتاب اسمه مسجد ميونخ، وفي كتاب اسمه ناسي اسمه دلوقتي عشان ما نغلطش في اسمه، بس اللي هو عن علاقه المخابرات الامريكيه البريطانيه تحديدا
بتيارات الاسلام السياسي خصوصا الاخوان المسلمين في فتره يعني ايام الملكيه وايام عبد الناصر وكده. كتاب قد كده ضخم جدا. فهو الغرب كان عنده ان احنا ندعم التيارات الدينيه حتى في بولندا، يعني حتى المسيحي التيار المسيحي الكاثوليكي بحيث يواجهوا الاتحاد السوفيتي بالمسيحيه والاسلام. فالنتيجه يعني وزي الاتحاد السوفيتي لما ساعدوا اسامه بن لادن، وبعد كده اسامه بن لادن فرقع لهم البرجين. يعني هي لعبه طبعا نحن نخطا انه جلد النفس. لا ليش انه ما هو انه نحن بس نجلد النفس ونجلد الاخر. انه نحن نشوف كمان الظروف السياسيه اللي خلقت اللي عملت مصر، اللي كانت مصر خاطره للنهضه العربيه وبعد كده تحولت لمركز للوهابيه. او 67 برضه الغرب لم يكن بريئا في 67. يعني مين اللي خلى اسرائيل خميني والشاه. الحركه في ايران كانت ضد الشاه، حركه يساريه. خافت منها امريكا انه توصل للاتحاد السوفيتي، توصل لحقول النفط بالشرق الاوسط. راحوا جابوا الخميني وحطوه بالسلطه لانه يكون حاجز ديني بين الاتحاد السوفيتي وحقول النفط بالشرق. يعني نحن ودعم المجاهدين بالافغان. كل نهار عم نطلع بنفسنا بالمرايه ونقول نحن بشعين، نحن في شيء عندنا غلط، في شيء نحن في شيء اجى على مجتمعاتنا من برا مجتمعاتنا وانزرع فينا. صرنا ما عاد عم نعرف شو نحن وشو اللي اجى من برا إلنا. يعني بحياتنا اذا بترجع ب1000 سنه لورا بسوريا او بالعراق او بكل هذه ما كان في لا مشكله دينيه ولا في مشكله انت مسيحي انت سرياني، انت بالعكس كانت الناس كلها الاسلام يشوفوا المسيحيين هم الاضافه ثقافيه للشرق، وهن جابوا الطباعه على الشرق وهن نوروا الشرق، وكان المسلم يفتخر بهذا الجانب اكثر من المسيحي. يعني انا مثلا بسوريا بروح بزور الكنائس ما بشوفها انه انا مسلم عم فوت على كنيسه، انا هذا انه تراث حضاري لبلدي. يعني مسلم مسيحي ما بعرف. اللي اجى فكر غربي انزرع بالشرق لخدمه اهداف سياسيه نحن ما قلنا عليها فيها، يعني ما قلنا نحن فيها الابيض ولا اسود، هي خدمه مصالح صراع امريكي. مثلا كان الاتحاد السوفيتي انتهى الخطر السوفيتي، امريكا بدها عدو يبرر وجودها بالشرق الاوسط على طول، كان الارهاب بعدين هو هذا العدو اللي حبوا يستمروا بوجود مسوغات حربهم المختلفه، اوجه مختلفه للحفاظ على مناطق سيطرتهم بالشرق. انت بتحارب الارهاب فبدك قاعده بالشرق، انت بدك تحارب السوفيت بدك قاعده بالشرق. الاخر شيء الاقتصاد، يعني انت اخر شيء بتبحث على الاسلام بتلاقي اخر شيء في بير نفط بالنهايه في حدا عم ياخذه، مين عم ياخذه؟ هو اللي طيب بليبيا كل عالم اسلام، حرب ما عم تنتهي. يعني ما في بليبيا لا علويه ولا شيعه ولا شو السبب الحرب؟ الحرب لانه في نفط. روح على بلد ثاني ما في نفط ما في اي حرب، حتى لو كانوا 700 دين. فبقى انه اخر شيء بالنهايه الصراعات بالشرق الاوسط انا بشوفها هي مدعومه بالنهايه من شركات او مؤسسات او دول تدعم اهداف اقتصاديه لدول كبرى نحن ضحاياها. قبل ما ننظر لارثنا، هلا ارثنا في تشويه كثير وفي نقد ولازم ينصار، بس كمان في قوى كبرى عم تفرض هويتنا الثقافيه وصراعاتنا، وهذا الشيء عم ينعكس على مجتمعاتنا وافكارنا بجوز. انا هي مداخلتي. تسلم يا عم علي. شكرا. طيب انا عايز اقول حاجه بس، يعني قبل ما ممكن بقى نختم بقى اظن ولا ايه؟ ولا هنفضل للصبح هنا؟ يعني انا مبسوط بيكم يعني، بس ممكن بقى في راجل الموسيقار العظيم اللي ماسك العود ده قاعد يعني خلاص اللي بينتظر عشان يعمل لنا الحفله بعد القعده الحلوه دي في ستوكهولم الشقيقه. ف يعني بالنسبه للكلام الاخ، هو المساله يعني فعلا محتاجه اعتدال ومحتاجه. اسمع يا عمار عامل مشاكل هنذنبك. بس ممكن انا اقول قول كلمه ماشي، كم جمله وبعدين انت تكمل. طيب ونختم القصه. ماشي اتفضل. هو طبعا يعني سمعت انه الاشتراكيه فاشله، بس يا ريت كان في مناسبه شويه افضل لما ما نحكي على ازمات واستفحال الازمات الراسماليه. بذاك الوقت نحكي ان الاشتراكيه فاشله شويه، الموضوع مرافق. يعني احنا بخضم ازمه وازمه مستفحله اقتصاديه سياسيه ثقافيه واخلاقيه وقيميه.
احنا بنعيش في ازمه بيئيه بالعالم، يعني العالم كله واصل من الرأسماليه الى حافه الهاويه، ويا ريت في هالحافه الهاويه نتذكر انه ما نسب الاشتراكيه، شويه نلتفت للرأسماليه. اول شيء. ثاني شيء بالنسبه للموضوع ماذا نفعل وما العمل. ما العمل بالنسبه لنا الناس اللي احنا موجودين ببلداننا، في اقليه معينه تريد تنوير وتريد تطور من الناحيه الثقافيه، ولكن راح اقول لهالاقليه التنويريه انه بدون الاغلبيه المسحوقه ما راح توصلوا لاي مكان. والتنوير ما ممكن يتجزأ عن النضال لأجل الحقوق الأساسية للإنسان. إنسان غير محترم، إنسان ما عنده كرامة، إنسان ما عنده خبز، إنسان على هامش المجتمع، والعشوائيات اللي مليانة بلداننا. وبلداننا أساسا العراق كله مليان عشوائية، العراق كله عشوائية. في جزر معينة في المدن الكبرى، في جزر معينة للأغنياء يعيشون بها وعندهم حراس داير مداير البنايات مالتهم، وهذا الحياة اللي احنا نعيشها. ما ممكن التنوير يعيش في بلد يعاني من الاحتياج لأبسط المقومات الإنسانية وأبسط مقومات الحياة. هذا أولا. وإذا كان في أمل للحركة التنويرية أن تنجح لازم تتجه إلى المعضلات الاقتصادية والاجتماعية. وأنا سعيد جدا جدا وشكرا لك طبعا أحمد، سعيد جدا بالنتيجة هاللقاء هذا، أنه ممكن أنه تصور آخر نتصوره. ما راح نجامل الإسلاميين، أنا مو فقط ضد الإسلاميين، أنا ضد الدين كدين كأيديولوجيا. الدين والإسلام أيديولوجيا عبودية. الملالي بيقعدوا في المساجد وفي الجوامع يوميا بيعلمونا أنه صيروا عبيد، صيروا عبيد، صيروا عبيد. لأنه إذا أنت عبدت الله فهذا الله هو نموذج أكبر من الله الحقيقي اللي بيأمرك واللي بيحكمك. وهذا قبول الاستلام، قبول الخضوع، وهذا اللي الدين يقوله. فاحنا ما نجامل الإسلام، ولكن مع هذا ما نشوف المشكلة بالمسلمين، ما نشوف المشكلة بالبشر، المشكلة بالنظام الاقتصادي اللي لازم يتغير. الثورة على كل شيء. خلاص كده نقول بقى كلمتين ونرفع الجلسة باختصار. يعني باختصار هو الكلام بالنسبة لكلام الأستاذ عناد، هو احنا فعلا محتاجين رمانة ميزان. ازاي نعمل الرمانة دهيت؟ طبعا لما يعني كتير من الناس ممكن نقول نسميهم تنويريين او نسميهم التيار العلماني، دايما بيجلد الذات اكتر ما يتجه للاخر، ودايما يقول المشكله في الثقافه العربيه الاسلاميه وفقط. طبعا مش وفقط، لا، حضرتك اللي اشرت ليه واللي كتبوا اصلا الغربيين، يعني ان المساله في الطرفين. عندنا المشكله يمكن اللي في الذات بتهمنا اكتر، لان انا يعني قبل ما اصلح الجيران، لو احنا ساكنين في بنايه اصلح نفسي الاول. فيمكن احنا لو نركز شويه على انفسنا، بس هذا لا يعني التغافل عن محاوله اصلاح الكوكب، لان فعلا الانسان بيواجه مشكله او مشاكل جذريه. يعني في حاجات كمان اللي هي مشاكل بعيده عن مشاكل الاقتصاد والسياسه والثقافه، مشاكل البيئه اللي هي يعني احزاب الخضر، واللي كانت صديقه معانا امبارح داخله في حزب الخضر وكده. يعني القصص دي كلها قصص بتواجه الانسان. لكن وانت كسوري وانا كمصري، انا هروح خاطب المشكله الامريكيه، وده اللي بيعمله كتير من الاصوليين، سواء كانوا قوميين او اسلاميين او حتى بعض اليسار، اللي بيلقي كل المشكله فين؟ في ملعب الغرب والهيمنه الغربيه والشيطان الحضاره الغربيه والشيطان الاكبر. الخطاب الخميني المعروف، الشيطان الاكبر مين؟ امريكا.
وهذا الخطاب الممجوج اللي يعني لعل البعض التنويرين اجد لهم العذر ان هو دايما لكل فعل رد فعل مضاد له في الاتجاه ويعني ومساوي له في المقدار ومضاد له في الاتجاه. قانون نيوتن طبعا في الفيزياء نستعيره في الحركه الاجتماعيه والثقافيه. فده احنا، لكن انت مثلا كسوري عايش هنا فانت عليك الدورين، او يعني كعراقي او ككردي او كاي حد تاني انت عايش في البلاد دي، فانت ابن الثقافه اللي انت جاي منها وعايش في الثقافه، اخو الثقافه او ابنها او ابن خالتها، مش مشكله. يعني لو انت مثلا يعني الجيل بتاعنا طبعا احنا اللي جينا اول ناس جينا لاوروبا، فهنبقى احنا ايه يعني اخوانهم وعايشين هنا. لكن اولادنا او اولاد اولادنا هيبقوا ابناء هذه البلاد، لعلهم اكثر من هم ابناء العراق او ابناء سوريا او ابناء مصر، هيكونوا هم بنوتهم الاساسيه لهذه البلاد، بعكس معظم اللي قاعدين قدامي دلوقتي هم معظمهم اتولد خارج السويد او خارج اوروبا كلها. فالسؤال احنا ازاي نتوازن يعني في النقد، وازاي نعرف لو انت عايش في سوريا يبقى نقدك للثقافه اللي انت عايش فيها اكتر من الثقافه الغربيه. يعني عارف زي نكته كانت عندنا بتقول ان ايه، واحد كان ايام عبد الناصر وكان اياميها كان كينيدي، فبيقول له انا اقدر العن ابو كينيدي واشتم كينيدي في اكبر ميدان فيك يا امريكا. فراح المصري قايل له ايه، وانا اقدر العن ابو كينيدي في اكبر ميدان فيك يا القاهره. يعني فانت لما هتقعد تعمل خطاب ضد الغرب وانت قاعد فمفيش مشكله، انت المشكله اللي عندك يعني معطوبه. وبعدين حتى الكتاب المقدس الموروث اللي اتحرق النهارده الصبح قدام السفاره العراقيه بيقول ايه، اولما اصابتكم مصيبه قد اصبتم مثليها قلتم ان هذا قل هو من عند انفسكم. ما قالش مؤامره قرشيه، ما قالش مؤامره، يعني فاهم ازاي؟ يعني طبعا انا ما بستشهدش في بهذه الايه تحديدا يعني في السياق الحياه الاجتماعيه والثقافيه، لكن انا عايز اقول ان حتى في الثقافه الدينيه بتهتم بالذات اكتر ما بتهتم بالاخر، يعني تهتم بالذات في تصحيح الذات. صحح يعني، او زي ما قال الشاعر ابدا بنفسك فنهاها عن غيها فان انتهت عنه فانت حكيمه. يعني احنا يعني نشوف، اما الناس اللي عايشه هنا، الاقليات اللي عايشه هنا سواء هنا او في بريطانيا او في النرويج او في اي حته، فعليها انها تكون يعني طلائع للنقد السويدي ونقد النظام السويدي مع نقد الثقافه اللي احنا جايين منها. يعني احنا نكون افضل ناس، ما نستناش حد يعمل لنا الواجب بتاعنا الهوم ورك بتاعنا، ان نستنى جماعه جايين من هونولولو عشان يقولوا لنا انتوا غلطانين في كذا وكذا. والخطاب ده الاحادي بتاع شيطنه الغرب او شيطنه الذات العربيه والاسلاميه، الخطابين الاثنين دول ولاد 60 في 70 خطابين مضللين، لان هو خلاف الواقع. يعني انا ما عنديش مشكله انك تشتم اي حد انت حر يعني، لكن انا شايف ان احنا لابد نضبط المسائل. يعني لو انا مثلا عايش في ثقافه عربيه اسلاميه لابد هتكون نقد ليها. وده اللي بيقولوا بعض الدجالين، يقول لك انت ليه بتنتقد الثقافه؟ ما تنتقدش ليه الهنود والصينيين؟ ليه ما تنتقدش اليهود؟ يا عم وانا عايش وسط اليهود؟ وانا فلسطيني؟ وانا عايش مثلا في تل ابيب ولا انا عايش فين؟ عايش في القاهره، عايش في اسكندريه، عايش في كده. فانا اللي هنتقده هنتقد مين؟ هنتقد الصين؟ ماشي، ممكن انتقد الصين، انا حر، بس يعني هيبقى شكلي غبي، يعني شكلي خارج السياق. فاهمني ازاي؟ يعني ممكن انتقد الصين في القاهره بكل حريه. فيعني هيبقى نفس الفكره بتاعت نكته عبد الناصر دي. فهي الفكره في ايه؟ ان احنا ننتقد السياق اللي احنا فيه وننتقد السياق اللي احنا هنا فيه في السويد. وانتم ليكم ميزه، الناس اللي عايشه، وانا كنت منكم بس كنت على الناحيه الثانيه من البحر الشمالي، انا كنت عايش هنا لسنوات طوال. فاحنا لينا ميزه ان احنا نستطيع ننتقد السياقين. بيبقى عم عناد نعمل ايه؟ ميزان، رمانه ميزان، ان انت ما يبقاش في شطط في هذا الاتجاه ولا شطط في هذا الاتجاه. مش اصولي تلعن ابو الغرب وشايف ان انت صلى الله عليك وسلم، او العكس شايف ان الغرب بريء براءة الذئب من دم ابن يعقوب
وقاعد تلعن ابو نفسك. فيعني التوازن مطلوب، ولا يمكن لنا كشعوب تنتمي الى هذه الثقافه العربيه الاسلاميه الا ان احنا نعمل عمليه من النقد والتجاوز والقطيعه. القطيعه الواعيه مش القطيعه الجاهله. يعني القطيعه الجاهله يقول لك يا عم هذا الكلام الكتب دي ارميها في الزباله واحنا هنبدا على نظافه. مفيش حاجه اسمها نظافه. لا، انت لا تستطيع التخلص من تاريخك. زي ما انا نفسي كده لو ليا فيه تشبيه، فانا هذا ما اقدرش اتخلص منه خلاص. انا مولود يوم كذا وعملت كذا ودرست كذا هذا حتى لو انا رفضت هذا فهو لن يعني هو قابع داخلي. يعني اقول قولي هذا واشكركم شكرا جزيلا على هذا اللقاء، ويعني شكرا للجميع، عاجزين عن الشكر. شكرا. ونقول للناس اللي هنا طبعا في تعليقات كتير، عشرات التعليقات يعني هنقراها ونعلق عليها ممكن في ملحق. وبكره بالمناسبه بس انا بس قبل ما تاخد الميكروفون، بكره في ندوه لينا هنا فين في هحطها على الفيسبوك عندي وعلى القناه حول جدليه العلاقه بين التنوير والثقافه من جهه والدين والسياسه من جهه اخرى. هتكون في قلب ستوكهولم بكره ان شاء الله الساعه 8 مساء، فكلكم مدعوين طبعا، والناس اللي بيشوفونا هنا برضه مدعوين. شكرا جزيلا. شكرا.